Algérie, تما comme une femme, bon, je suis athée, donc je crois pas en Dieu, donc كاع les ديانات كاع ما bien sûr ما نامنش بهم, c'est كاع des sectes. Mais la pire, c'est l'islam, parce que bon, bien sûr, c'est celle que je connais le mieux, mais c'est celle qui dénigre le plus la femme. انا دوكا je demande un pays laïque ويخطونا يخطو قسامنا هذا ما كان. Mais نتوما دوكا, bon, je comprends un peu votre, on va dire, votre volonté de prendre, je sais pas, de donner à faire réfléchir les gens ولا ما فهمتش راكم حابين ديروا ميهوب. Comment? وعلاش vous cassez la tête وعندكم الصبر تكسروا راسكم مع عباد ما كاش bornés ما تقدرش تهضر معاهم هادوما. En plus, vous habitez à l'étranger, تما limite, bon, نقولوا, je sais pas, vous êtes bien pépère à l'étranger. Peut-être انا ندافع على الاخر هنا في الجزائر et tout. Franchement, vous attendez quoi? C'est ma question. والله bravo, راني كاني معاكم راني voilà, mais راكم تكسروا راسكم مع عباد impossible تعرف endoctrinés ما تقدرش تقنعوني ب la science ni أو je vous vois tout le temps, tout le temps, انا نقول لهم purée عندهم الصبر هادو عندهم الخاطر إيه ما كاش واش تهضر مع عباد bornés كيما هادو. ما فهمتش دوكا تما c'est juste pour montrer بلي y a plus de ملحدين, y a plus de كيما يقولوا, y a plus d'apostats qui quittent هاد la religion de merde. Je comprends pas. En tout cas, أنا, si je peux aider, hein, je suis là. En cliquant, en partageant, je suis là. Madame, نعم. C'est une très bonne question. غادي الناس يتشوكا normalement ما غاديش نقولها parce que j'ai pensé بزاف لهاد الكلام اللي قلتيه و franchement, peut-être que je vais arrêter justement pour ça, mais المشكله تاعي انا ماشي المسلمين باش نقولها لك المشكله تاعي هما الناس اللي هادو تاع الملحدين. C'est ça le problème, que ils ont pas compris qu'on est en train de faire. Est-ce qu'on a changé les mentalités? Bien sûr. Des milliers, des milliers, des milliers. غيرنا حياة أشخاص avec le témoignage ديالهم. Franchement. Mais la question تاعك elle est très très نهضروا la vérité. Ça me touche parce que عندي عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين وانا نكذب. Mais il faut نهار وين يحبس الكذب. Parce que franchement, moi je vis en Norvège. Je vis dans le meilleur pays في le monde. ما خصني والو. J'ai un travail, j'ai du travail. Je suis engagé dans la société. مسافر كيما حبيت. J'ai pas besoin de ça. Et je me pose la question. Bien sûr, أنا je le fais, c'est de l'amour pour les Algériens et l'Algérie. Mais هاد la question راهي متوشتني بزاف surtout les derniers jours. Plusieurs fois, j'étais en train de faire une décision باللي peut-être c'est le temps. كيفاش انا يا دين ربي يجيني واحد كيما هذا اللي كانت تهضر معاه امينه. اه حمار. Non, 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 madame, ما نسبوش الناس s'il te plaît, s'il te plaît. Oui, d'accord. Faut respecter les êtres humains parce que des êtres humains كيما حنا وحنا كنا في هذه البلاصه. C'est juste نهضروا على الفكره تاعو اشخاص اللي يحملوا هذه الافكار هذه البائسه و même temps y a pas des gens qui comprennent. و les réseaux sociaux ولاو je vais le dire ولاو business. ما ولاتش نضال دروك ولاو business و ça me fait peur و franchement, c'est pour ça. Bon, النضال ما نكذبش عليك النضال كاين Oui, non, نضال, mais نضال, il faut. C'est pour ça qu'il faut. انا par exemple اسمح لي انا par exemple, j'ai décidé de vivre en Algérie. انا كاع من صغري يقول لي كيف انت ولا عايشه في الجزائر عندك كلش athée, féministe, rebelle, كلش انت ماشي بلاصتك هنا. J'ai pensé à émigrer et tout. À chaque fois, كنت نلقى سبايب روحي نقول non, non, non. Finalement, j'ai compris, je veux rester ici. هكذا هكا كي في بلادي وندير واش حبيت واللي صرا صرا. Voilà. Puis prions entre guillemets qu'un jour qui ne viendra jamais, que notre Algérie devienne laïque, hein, parce que c'est ça. Là, moi, je m'en fous des musulmans qui soient pratiquants ou pas, qui pratiquent leur religion, كيما يحبوا في ديورهم, في tout ce qu'ils veulent faire. Mais je veux que les lois ne soient pas régies par la charia. Je veux que التربية إسلامية ما يقراهاش وليدي في المسيد, voilà. الو. الو. Oui, madame, نسمعوا فيك. Mais à ton avis, si on reste comme ça, les bras croisés, à se lamenter ونستناو كاش حاجة تتبدل، est-ce que كاش حاجة قادرة تتبدل؟ Non, vraiment, bravo. أنا نقول لكم vraiment bravo. أنا je l'ai fait قلت لك quand j'avais encore de la force et j'en ai encore. Mais je vous admire franchement à discuter avec, à essayer de convaincre مدام بغيت des نسقسيك مدام، كنت نحكي معاك ورحت، علاه رحت في بالك؟ ما بالك كتب لي كاش عفسه privé، je sais pas، parce que انا شويه ليا. Non، انا jamais نروح مدام، كي يكون يحكي لي ونحكي مع واحد ما نروحش. في رايك علاه رحت؟ Je sais pas. T'as reçu على باليش انا رحت، je sais pas. رحت تصلي. Oui. الو. يعني نسمع فيك مدام. وعلاش رحت؟ Oui، يعني نسقسي فيك، ما على باليش علاه رحت. مدام، انا كنت نحكي لك، سقسيتيني، كنا نسقسي فيك ومن بعد بقيت تحكي لي في حياتك. انا ثاني وكي تحكي مع واحد، c'est vrai ماشي دكتور ولا، mais في l'intelligence sociale هو رب الربوب. مادام انا نحكي لك وانت تحكي لي في حياتك، انا ثاني قطعتيني وانا ثاني. اه désolé، اسمح لي اسمح لي. Franchement. Désolé. ما كاش حاجه، انا واحد كي نحكي كيما هكا عمرك ما تلقاش نورفيجي، même ولد صغير كي تحكي له يسكت، تلقاه يسمع فيك وكلش. انا تاني صباطي البارح ديتو الاخرى سمرتو، كان مقطع، وال slip تاعي تقطع تاني، ديتو خيطتو. Je suis désolé, vraiment pardon. Oui, désolé. اسمح لي اسمح لي. هذيك désolé وين ندزها انا دروك؟ C'est fini madame. اسمح لي اسمح لي. Mais pourtant t'es راكي adulte madame، je suis désolé mais franchement وصا هذه راني نشوفها يوميا، والمشكله مع الناس اللي خرجوا من الدين واللي عايشين في l'Europe واللي عايشين في هذه والناس اللي قارين، mais franchement زي Non, franchement, désolé, oui. En termes de, c'est pour ça que je vous ai dit, je vous admire parce que vous savez communiquer, vous savez écouter, vous gardez votre sang-froid, contrairement à moi. Je me tais. اسمح لي. معليش. Pas de souci madame، pas de souci، mais j'espère يعطيك الصحة. هذه parce que هاد العقليه هذه ماشي، c'est pas بالك ماشي c'est votre faute madame، parce que راني نشوفها même des docteurs يطلعوا عندهم ناس، السيد راه يحكي معاه وهو حاب يحكي له حياته، واش يسقسي فيه؟ خلي ربو يهدر. واحد كان حاب يحكي، surtout كيبغي هو يحكي la façon تاعو ولا ce qui concerne quelque chose اللي راه هو يحكيها. انا كون كنت ندير معاك في ال débat وقاطعتني ما، mais surtout كي واحد يحكي لي انا حاجه تاعو هو ما نهضروش، لو كان ما نشوفوش تغلق وخلاص حبس، ما نقولوش هاد الكلمه. Mais merci madame. C'est vrai. C'était très bonne question تاعك وفهمتها انايا، ما mais هي ماهيش تقول لك ماهيش فاهمه النضال، elle sait بلي on est obligé باش il faut لازم هذا النضال، لازم هذا. C'est juste que pourquoi les êtres humains ils font ce qu'ils font، و surtout الا كانوا par exemple بعاد ولا عندهم situation ولا ما راهمش متوشيين. علاه par exemple علاه واحد يهضر على la liberté مش عارف انا تاع ناس وقت اخرين peut-être، وكاين même des musulmans par exemple تلقاهم يدافعوا على باللي الواحد لا ديني عنده الحق يعيش في بلاده وكلش، alors الناس ت poser question علاه يدير فيها، هو مسلم علاه يعني. وهذه بالك جايه من الانسانيه، جايه من يحب la liberté individuelle، collective، بالك الحب تاعو ال pays تاعو راه حبو يكون كيما كاين بزاف صوالح اللي يدخلوا في هذا الاطار هذا. Mais c'était une très bonne question madame، question تاعك شابه وعجبتني، ولا peut-être c'est le moment نخمو فيها كاع، parce que واحد كي يعرفها je pense يقدر يناضل احسن، يكون عنده les outils احسن. ما كاش حاجه يسموها le respect princesse، انا le respect هذا نعفس عليه، ما انا ما نامنش بهذه كلمه le respect. Le respect pour moi c'est la tolérance، فهمتي؟ انا la tolérance هي اهم شيء. انا ما نحبش انا، parce que واش respecter؟ بالك انا فيا صوالح مادام بالك ما انت مستحيل ت respecter هم. انا par exemple بالك انت ديري حجاب، انا ما ن respecter ش مادام وحده دير حجاب، mais هل ما respecter هاش معناتها اني ما ن tolérer ش هذاك الشيء وما ندافعش عليه وما ندافعش على حق دير الحجاب؟ عندنا مشكله بزاف في التعريفات، pourtant on parle de ça tout le temps. انا ما ن respecter ش وحده دايره حجاب، parce que على بالي علاه الحجاب جا، parce que الحجاب علاه داروا ربي؟ داروا parce que الناس كانوا يخراو، واحد كان يتبعهم صحابي، داروا باش يفرق بين العبده والحره، اداه نتاع قهر بني ادم. Mais هل انا وحده دايره حجاب نتعدى عليها ولا نقول لهم انه تمنعوها ولا non؟ ندافع على حقها باش دير هذاك الشيء هذا، وهذه يسموها la tolérance باش نتعايشوا مع بعض. C'est juste parce que انا هذا تاع كلمة تاع ال respect وكلش، ما واش respecter؟ انا نقول لك respecter الديانه، ما respecter ش الديانه. انا respecter الديانة اللي تحل الزواج الصغير ولا تحل العبودية ولا مانيش عارف انايا، quel que soit مسيحيه، يهودي، مسلم، ما respecter هاش، mais je tolère هذاك الشخص هذاك اللي عنده هذاك الديانة باش نعيش معاه. مفاهيم بسيطة جدا جدا جدا. فوبس، واش بيه فوبس؟ واش نديرو به فوبس اخويا؟ الله يهدينا ويبعدنا عن الفوبيسات. قولوا له فوبيا باش يزعف. صح، توسوس فوبيا. قال لهم كان ي provoquer فيا، c'est vrai. مش غادي دير له توسويس ثاني جاي عنده توسويس. هذا راه thème وحده هذاك، عشان غندير عليه live كامل نهضر عليه توسويس. علاه كاين شعوب موسوسه وكاين شعوب عندها بانيه حياتها الثقه. وحنا تربينا من الصغر، كي تهضر مع واحد تاع 5 سنين يقول لك احلف، تقول له حاجة يقول لك احلف، كون ما تحلفش ما يامنكش. قول والله، وري لسانك باش نشوف الا صح راك صايم. Oui، حنا عندنا هذيك الثقافة toujours، احلف، قول والله، ايا وهذيك ويدخل لك فيها هذه. Mais الله يهدينا اخويا، الله يهدينا. صلي على النبي. دو كاع les termes هادو باش واحد يخرجك يدخلك الله. Oui احمد. احمد، احمد خويا، روحي للنرويج، روحي روحي، مرحبا بك، روحي نتهلا فيك، روحي روحي غير الله. احمد راك معانا تسمع فينا؟ Oui، السلام عليكم. بوشكارة. سلام خويا. هذا مصباح هو طالع، je pense عنده. السلام عليكم. شالوم خويا. ميوب، حاب نقول لك روح نيك السوا تاع امك بيك بالملايين اللي راهم يتبعوا فيك، تكذب على الغاسي 850 واحد يتبع فيك تقول الملايين دخلنا ودخلنا، روح نيك امك تبغي تدل. انت عايش في النرويج، ربي عاطيك الدراهم، عاطيك كاع الخير وربي يدير لك، روح عيش حياتك كيما قالتها لك. سقساتك كاسم قالت لك راك تضيع في وقتك معاهم، مع الشعب ما يفهم ما يقلع ما الزبيشه قاعدك معانا. روح نيك امك، حنا ما نتبدلوش من رصالنا، روح نيك امك، حنا قعدنا كيما رانا ونموتو كيما رانا، راكم تضيعوا في وقتكم باطل مع زبنا، روحوا نيك اماتكم علينا. وعلى قاعد تعطيني الفائدة، الفائدة سقساتك هربت لها الحجاب والزبي، وعلى قاعد تضيع في وقتك، على ما ترشش حياتك. روح راك ملحد، دير لوطوتك ودير نوادرك وخطي زبنا، اللي بغى يدخل يدخل واللي بغى يخرج يخرج، وكل واحد يروح ينيك امه. انت زعما ايش على فايدتك انت يا كاع؟ انت وهادي مي امور تاع زبي. روحوا عيشوا حياتكم خويا، راك في النرويج احسن بلد في العالم خويا، كل واشرب وعمر راسك وروح وزاو، على قاعد مع راسك الملايين والتونسيين وما شايله فايدتك يا الزبي، بينها لي ربي راه عامك عاطيك الخير وتبع فينا يا اخو، بتدخل شعب ما يفهم، حمار الشعب ما يفهمش وما نفهموش، وروح نيك امك. ما نتبدلوش، قعدنا كي الزبي ما نقنعش، وتجيب لي كاع شي، تجيب لي قعد كيما راني مسلم الى يوم الدين، وروح نيك امك. ايديولوجية مقرافيه في العقل ومقرافيه في القلب، انت شقودك في زبنا راك تضيع في وقتك. عطيني l'objectif تاعك وانا نقول غير انت راه محشي قلت لك، صحابك كاع راهم داركين في les commentaires والزبي وكاع، غير انت راك تضيع في وقتك الزبي. عندك ها شو كي راهم ي commenter الكلاب، بصح هادو خويا كاع راهم تحت في بلايصهم راقدين انس، غير انت راك انت نتحيلك في الملحدين هادو اللي راهم صحابك كاع. انت ما قلنا لك غلط، بصح انت راجل نستعرب بك، انت راك تقاوم ماشي كيما العطايين اللي راهم معاك دارقين ملحدين زعما يدخلوا في الالحاد ويفتوا. انت نتحيلك par rapport صحابك، انت مناضل، نتحيلك خويا ميهوب، ما قلنا لك هاكا وروح نيك امك، بصح نتحيلك ماشي كيما هادو اللي راهم معاك، هادي ميامور والزبي. معليش، ما اقول لك. غير سؤال واحد، ما هو شكل الارض بالنسبة لك؟ الله يخليك، مسطح؟ شكل الارض، شو شكل الارض؟ دايرة كيما تاع السوه، تاع السوه تاع امك، دايرة كيفها جاية محلولة في الوسط، كل ما تطلع تحسها هي دايرة بصح مسطحة، هي محلولة كيما هكا، بصح كي تدخلها تجي مسطحة من قدام، ما تفهمش. بصح كيفاش الله يقول لك انت مسلم راك طالع تدافع عن الدين، والله يقول لك ما تسبش الامهات المحصنات؟ خويا اسمعني، احنا بيننا بين الله، راك فاهمني، هذه عقلية كما قال لك تيكي تاكا. راه يقول لك تسب محصنه، يما راهي مسلمة وربك قال لك ما تسبش. mot de passe بيناتنا بين ربي، mot de passe زعما ما تبقاش تفهمها كيما سر بيننا بين ربي، راك فاهم، حنا نفهموا بعضنا، انت راك برا ما تبقاش تفهم. معليش ربي حمار ما يفهمش ال mot de passe. لا يفهم ربي، انا كي نرقد في الليل ربي قال لي دير لي دير في الليل، كي ترقد تقول له يا والله ما يفهمش. انا نتحداك، دوك نديروا تجربه، والله غير ربك حمار، parce que انت سبيتني والله قال لي انا كي سبك سب ما كاش مشكل. غلطه فيا بصح ربي انا قال لي كي ترقد قول استغفر الله يا ربي نغفر لك كاع الذنوب. لا ما كاش. روحني كموك، اسمح لي يا ربي روحني كموك. كاين ايه قرانية هذه، وايه قرانية راه يقول لك الاثم كي واحد يسب ربي، وتعرف انت كي واحد يسب ربي وانت تسمع ان الله غفور رحيم. non يغفر الذنوب، ان الله يغفر الذنوب، روحني كمك وربي يغفر لي، استغفر الله يا ربي يغفر لي. معليش دوك نقول لك بلي ربك حمار parce que انت حمار كذلك، دوك نزيدها parce que ما نقدرش نقولها، parce que كاين حاجة، كاين يقول لك في الاستتابه ما كاش كي تسب الرسول، ما كاش استتابه، انت خليتني نسب دروك الرسول وانت راك تسمع وانت هو اللي خليت السبب. الله على به يقول لك هذه الايه القرانية، يعني يقول لك الرسول حمار، وهذه ايه قرانية راه يقول لك ما كاش استتابه كي واحد يسب لك. انت حيلك في الملحدين كاع، انت هو الراجل فيهم، شو ما كاكم في ضلاله وغالطين وكاع، بصح انا نبغيك عجبتني في حاجة انت غادي نقولها لك، والله لا نستعرض بك منيهم، انت الوحيد اللي راك تقاوم، انت الوحيد اللي راك تستحمل الذل وراك تستحمل ذل الوجوه وراك تهضر مع الشعب ودير في ال live، انت هو الوحيد، هما هادو اللي معاك كاع ما قال لهم في صفك، بصح والله لا كاع مفرشوا. انت راجل صاحبي، انت كون جيت معنا في الدين نروحوا بك بعيد، وهادو صحابك قول لهم يدعموك نيشان ولا يخطوا ربك، هادو غير راهم لاصقين بك ميامور، هذا اللي يطلع دروك وجهنم. ودعموني واسامة كون نبدل انا نجي معكم. مرحبا بك خويا، انت ولد بلادي ربك ما نفوتكش، انت دروك تموت انا نجي نحوس عليك ونقول لهم خلوا هذا ولد بلادي، كاع نغلطوا وما فيها والو، بصح عجبتني فيك حاجة، هذا شوف انتم راكم groupe وهادو، بصح والله انت هو الراجل الوحيد، اقسم بالله لا نستعرب بك. وهذو ربع يدخلوا في صفك مع ميهوب، قول لهم روحوا نيكم مواتكم، كل واحد يحل في ال live تاعه وكل واحد يلتهى مع شعبه. انت راه عندك 880، هذو راهم يدخلوا معاك تحت الريح، هذو comme quoi راهم يناضلوا وهذوك الكلاب راهم يكومونتو. انت هو الراجل، ما قلنا لك غلط ولد بلادي، نطلق لك الهداية، بصح قول لهاد العطاين كي تكوبي ال live عيط لهم في التليفون تاع هادو النرويج تاع كندا، قول لهم كل واحد ينيك السوا تاع امه، يا نوقفوا كاع يا نفركتوا لها ربها خير كيما هاك، ماشي هما لاعبين زعما des comme quoi داخلين philosophie معاك. انت وحدك ربك راك تناضل، طع من وين انت راك تناضل، انا نعقل عليك، طع من وين انت ربك خسرت جنسية، خسرت بلادك، خسرت زبي، راك تضحي، راك تسمع وجوه، راك تهضر مع بشر تاع كي داير، ماشي ملحدين كوريين، راك تهضر مع الشعب الجزائري الزبي ما يفهمش، وراك تناضل معاه وراك تقاوم صاحبي، راك تقاوم، ما قلنا لك غلط، بصح فيك الرجوليه وفيك النضال، ماشي كيما دار العطايين اللي راهم معاك، هما طلعوا يعمروا ال compte وطلعوا هاكا يحوسوا les vues. تحية لك ميهوب، ما راني غلط واسمح لي خويا، هادي غير راهم يهضروا فيا. هيا اضحك صاحبي، اضحك اضحك والله تضحك ولد بلادي، موت عليك. ما قلت غلط واسمح لنا، هذا غير دين وهذا غير فلسفة، هذا غير l'imagination تدي فينا، بصح صاحبي نتحية لك اقسم بالله لا les hommes مستحمل واحد la pression كحلة خويا، واحد اخر ما يديرهاش. شوف في النرويج في meilleur بلد عندك كاع الامكانيات، مقارين l'âge تاع ومقحاكا، وشوف مدخل راسك فيه شعب جزائري ربك حجره ما يفهمهاش، تاك تفهم فهمنا في الدين وعايش ومستحمل خويا مستحمل. انا بغيت نعطيك نصيحة لهادو اللي راهم معاك، هادي مينامور ولا كسما مرزبي ولا هادي، وهذا اللي طلع هذا الدراغون، قول لهم خوتي ناضلوا نيشان، عندنا فكرة، عندنا راك تسمع فيا ميهوب، قول لهم يناضلوا معاك، قول لهم يوقفوا خويا، انت راجل صاحبي وانت ضحيت، وانا نعطيك نصيحة خويا، اي رفض لوطوتك ورفض ال passeport تاعك وعيش حياتك، ما تدخل حتى واحد وحتى واحد الله يسهل عليه، خاطش هادي ما يلقالهاش واحد وما يلقالهاش زوج، يلقالها الاف يناضلوا معاك خويا. هادي راهم راكدين متكسلين في ديارهم comme quoi عائشة عطيني القضيب تاعها من قد كل غادي يقول كما عيش حياتك صاحبي، اختك من الشعب الجزائري دخل ربا الاسلام ولا غادي تصوفيه ولا ما تصوفيش، سايله فايدتك، صا غادي يدير لك هذا ربك الشعب روحه ينكر نيشان ولا لا؟ يا ها تحك ميهوب، ما سمع فيك، ما سمع فيك كاع ميهوب. اضحك خويا اضحك. هذا الشعب شو توكله، تغنيه، تلبسه، يا الزب يدور عليك يدور عليك. انت بروحك تعرف وانا نعرف، حنا الجزائريين كيما راك. هوب كيما راك تلحس. انا jamais شفت واحد لحاس تاع ميهوب كيما انت راك تلحس، يعني نقولها هكذا برك وما نقول والو. يعني jamais شفت واحد لحاس كيما انت. هذا ما كان. كمل الحس، كمل كمل. وين راه؟ والله ما تحشم. والله ما تحشم يا ربك شوية لو كان يشاهد بك نقول لك au fur et à mesure يهضر، au fur et à mesure تشوف le changement. غيرتو يا هذا الحيس وما خليتوهمش يحسونا. خلوا شوية خطره في حياتي يضلوا يسبوا فيا. ميهوب راه شافني، ميهوب راه شافني، قول له ميهوب راه شافني مسكين، غير وراه يضحي. هذا اللي طلع درك هضر معاه، روح نكمك قول له دير وجهك وهضر كيفاه، دير وجهك. لا شوف دار لي التصويره تاع دراك، شوفوا طلع الله في قحبه. شوفوا العقلية. ميهوب راه داير وجهه وراه يهضر مسكين وراه يقاوم، انت راك قاعد. ايه كمل الحيس برك ومن بعد نهضر. كمل الحيس ومن بعد نهضر. روح نكمك، روح نكمك، روح نكمك. ضحوا. كمل الحيس ومن بعد نهضر. بالك même انايا درك بديت هكذا ومن بعد تبدا تلحس ثاني. اسمعني، انا ن contrôler بصح راني نهضر الهضرة تاع الصح، هو يعرف شاني نهضر. فهمنا من الصباح رانا فهمنا. ال message تاعي فاهمه، فهمنا ال message تاعي فاهمه. فهمنا من الصباح. زعما نجي ندس لك السم في العسل، زعما سوف ادس الفرقة بين هؤلاء الملاحدة. نعرفوا هذه، زعما tu es futé. يا رب يا رب، لازم لك تطلع شوية ال QI تاعك باش تنجح. هذا اللي نقول لك، parce que راك في ال niveau تاع نون ميم. بصح ميهوب راجل عليكم زبي نحينا، parce que راك مازالك في ال niveau تاع نون ميم. واش نقول لك ميهوب، راك فاهمني شاني نهضر لك. انا كي تطيح لي راك تدغدغ لي. انا نقول لك راك تدغدغ، انا نضحك. زبي ميهوب راه يهضر مع الشعب ما يفهمش، راه هو الراجل فيكم كاع انتم كيف كيف، حنا راني contre ليكم، بصح هو الراجل ماش نضرب له الشيطان راني نعاين فيه خويا ونقول له تحية لك خويا، ما قرين تاع دويا وما نستحملكش ونكرهك ميهوب، تاع انت راجل على هادي، هادو عطايين اللي راهم معاك ما مشي يناضلوا كاع، ما مشي يوصلوا الفكرة. انت راك الزبي راك قايس عندك، ماشي الشعب كوري ولا الشعب فاهم ولا راك راه الزبي الشعب ما يفهمش. انت فاهم ولا ماشي فاهم؟ انت فاهم ولا لا؟ لا انت تهضرش مع الزبي، انت فاهم ولا لا؟ لا انا ما نفهمش. ماشي من الشعب الكوري ولا ماشي من الشعب الكوري؟ الكوري ماشي كوريا، الكوري. دير واحد دير كيما ميهوب ربك طلع وقفوا معاه زبي راه قاوم، كره من ربكم، كره من ربكم، كره منكم، قاعد تدخلوا لهم تحت ال live قاعدين كيقعطاين مدرقين وجوهكم وكاع، هذاك راس اللي عليكم صاي، وهذاك راه يناضل عليكم و ancien عليكم. سمعناها déjà هذه، ancien عليكم، جيبوا لنا جديد خويا، وهو كره منكم خويا. شو الزبي كي دايرين؟ والله لا راجل مسكين وفيه الخير كاع حاكا ما قال غلط وكاع قادر غادي الصباح ينوض يتكاكل عقله يقول لكم نيكم كاع كيما درتو نيحه كيما هاك. ميهوب قادر الصباح ينوض تضربها في الراس، يبغي يروح يخيل يهودي، يبغي يولي مرحبا بك خويا، هو قاري الدين وعارفه ماشي كيما نتوما، قادر ما تحسيناش كاع الله يسهل عليه وكاع يموت ملحد. انا ندعي له برحمة ربي، تلاقينا في عند ربي، تلاقينا كل ما كاش ربي كل واحد الله يسهل عليه، نتلاقاو في بلاكه تما. بصح نتوما اللي معاه والله لا جياح، اقسم بالله لا جياح، ما واكش واقفين معاني، راه من ويتا كومباتي الزبالين تفرجنا انا، نتوما كاع ما تدخلوش معاه، غير تدخلوا غير من هاكا النضال، وقفوا ديروا لايفات نيشان واستقبلوا الغاشي بين وجوهكم، هاكا تدخلوا من تحت مع المغرب. انا في ميهوب مسكين تاع الشرع مستحمل ربك، راه صار بيت طرطق، انا راني حاس به منه. زبي تاع الشاي يهضروا معاه غاشي اللي راه مدبرس، قال لي راه مدبرس، راه يشوف psy، راه عطالو ميهوب غادي كاش نهار الصباح ينوض غادي لا يمنا كاع يجبدها لنا في التليفون، يقول لك كل واحد ينيكم هي تفركتو. صاي ميهوب عيا خويا، عيا مسكين ميهوب عيا، نتوما ما كنتش واقفين، زعما نتوما راكم في الصف، انا كنت ملحد وداخل مع ميهوب متامس عقلك، طيح شنو ندير مع ميهوب؟ نوقف معاه وندافع معاه ونطيح ونوض، ما كنت جيت معاه، بصح الله غالب خويا الله غالب، انا مازال ما اقتنعتش اللي كنشد، بصح كاع هكا نتمنى له خويا نتوما وقفوا معاه باش راكش ملحد الله غالب، هذه هي c'est pas donné. انت ما تهضرش مع الزبي قحبه، c'est pas donné à tout le monde بين وجهك الزبي تكون ملحد. Satan. Il faut dire, Osama. دقيقة أسامة دقيقة. Satan, il faut dire هذا ما راهوش معاه وراه يلحس هكا، وكان راهو معاه gorge profonde خويا. ما نقولهاش خير، ميهوب راح يخاف. انا نقول لك لو كان هذا ملحد، لو كان ميهوب خلاص حبس البث تاعو ça fait longtemps. هذا وقف مع صاحبك، وقف مع واحد عنده فكرة كيما انت، وقف مع هذا مشي الحيس. انا ما عندي ماني ندخل بيني وبينه، انا contre. انتم الحاسين، انتم تهضروا الحيس. السلام عليكم صاحبي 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 صاحبي، ما ملحد ما والو، ما ملحدين ما والو، يا ما ملحدين ما والو، ما ملحد ما والو. حبيبنا يكون في روحو. يا هيا نتحداك، comme si ça suffisait pas. نتحداك قدام 1000 واحد، انت ملحد خويا، وتجيب نعتلهم المرأة تاعك هنايا في ال live الله صحتك. يا اخي انت زعما تحترم المرأة، نتحداك مياك ملحد ما والو. على بالنا العقلية algérien بيتبول، ما ملحد ما والو صاحبي، هذه وراها خلفيات. ياي وماناش كوافا راك دير لنا في وذاك. هايا نهار طول انت تكريكيتي في الرسول عليه الصلاة والسلام، وزعما هايا بينا الالحاد اخويا، بينا الالحاد. هايا girlfriend ولا your wife، نعتنا ترى ما فيهاش. كسا تولي ثم العرض والشرف. القوي كاع normalement يدير la caméra وينكح يماه قدام الناس، هكذا هكذاك نعرفوا بلي راهو ملحد. يا ولدي ريح، normalement هذه هي normalement. يا ولدي ريح برك، على بناتهم الحاد تحت الطابله برك. انا نعرف الالحاد 100 منش بربي يدير كلش خويا، يدير كل girlfriend. ال girlfriend وقيله ميهوب عنده girlfriend، ميهوب وقيله عنده girlfriend، عنده بزاف les girlfriends. كوب روحك هو خويا. دقيقة بين نقول لك حاجة مهم، انا ما فكرة تفهمهاش ب question تاع الحيس ولا فكرة تاع النضال خويا. اي حاجة تكون عندكم مجموعة فكرة، بغا في الالحاد، بغا في الجهاد، بغا في الاسلام، بغا في الشريعة، في الذبيحة، في خوتي ياك يتحدوا معاك. mais راني نشوف فيك انت راك تعبان خويا، راك وحدك، وهادو اللي راهم معاك راني نقول لك بكل صراحة عطايين، ماشي كيما عطايين خويا، ماشي كيما مش ملحد الربك. معليش انا المهم انا ما بيش ملحد صاحبي، وشفنا الملحدين وشفنا الملحدين ونعرفوهم، هذا مش ملحدين. انا المهم هو فهمني هضرتي، هو راه فهمني شا قلت له باللي non. تفاهموا parce que واحد يقول بلي ميهوب ملحد، واحد يقول ما راهوش ملحد. ما فهمتش انايا شكون، est-ce que هو ملحد ولا لا. راح نيكموك انت vraiment c'est راجل صاي. انا نهضر على ميهوب. قلنا اخويا قولوا لنا، ما فهمتش انايا من الصباح راكم تهضروا ما فهمت والو. بيني بينك خويا غادي نعطيك message خويا، انت عندك فكرة ناضل مجيتها ودبر راسك راك توصل، بصح انا تبان لك تعيي في روحك بزاف لك ال moment باش تجبد خويا وريح عقلك خويا، parce que خلي هادو اللي راه معاك شو راهم يديروا، راهم غير داخلين تحتك. انت هو ربها في الالحاد. بصح ما فهمتش، بصح ما فهمتش. من جهة تقول له بلي واش يدير ما يصلحش وما عنده حتى تاثير وكلش، ومن جهة واحدة اخرى من الصباح راك تاكل روحك، تاكل في روحك وتعصر في روحك. ما فهمتش هادو افكار. c'est un bipolaire هذايا، c'est un bipolaire اخوتي. بينو وجوهكم خليونا نهضر مع ميوب، انتوما الزبي جابكم ليا كاع، مانيش نهضر معاكم. Satan c'est Lucifer ياك؟ لا لا ديروا mute غادي نهضر مع ميهوب، طلعني في ال live تاع ميهوب غادي نهضر مع ميهوب، راك طالع كيفي كيفك، روح نيكمك دير la chaîne ميهوب. لا لا اش غادي نقول لك، bon courage صاحبي، لا بغا راك غلط. المهم رد حساباتك باللي هادو اللي راهم معاك خاويين vrai. قولوا ربي يعاونك، قولوا كون راكم وصلتوا راك ضيعت. قولوا ربي يعاونك. ميهوب اقسم بالله ما يفهم يا ربك، هذا تعطيه تقول له الباب ها منين تحل يخرج من الثقة، راك تضيع في وقتك صاحبي. دعي له ما خويا انا نتمنى له الهداية، وهو على باله الدنيا عارفه خير مني خويا، هذا باحث فيه، هذا ماشي كيما انت. امين امين. هو بروحه على باله ويبغي غدوه يولي للدين، دروك يبغي اليوم في الليل يشاهد ويتوب ربي يغفر له. قالت ماشي انا ندخله، راك فاهم، تبقى بينه وبين روحه. بصح انتوما خوتي قال راكم معاه نيك السوا تاع امواتكم يا الجياح، parce que راكم دامنينه وحده وراه يضرب وحده وراه كاع النهار ويجبد وحده، انتوما واش كاع تبانوا يا العطاين، تفو عليكم. ربك وتجي معانا ميهوب نيكولهم السوا تاع امواتهم، ربك وعدنا واحد كيما انت ميهوب في الاسلام طاوين نروحوا. هيا خلينا منهم خويا. عندك هو اسمه الدكتور هيثم طلعت، كاين دكتور هيثم طلعت وخليته tranquille. هو تاع امك تهضرش معايا بغيت تشوف ميو تضحك معايا ود بلادي، نهضر معاك بالبلادي ود بلادي تضحك معايا، نسميها الحيس ولا نسميها كي الزبي. انا المهم نهضر مع ود بلادي، هو فهمني وانا فهمته. رخصت لدارهم، رخصت لبلاده، رخصت لامه، رخصت لحياته، راه مضحي الزبي. تفهموا انتم اللي راكم معاه؟ تفهموا الزبي راه مساكري في حياته وراه في الخير وراه في عند l'avantage باش يعيش la belle vie وراه يكومباطي في idée، ما على بالناش هذيك l'idée. المهم نحترموا l'idée تاعه مهما كانت، بصح نشوف فيه راه واحد. انتم الزبي داخلين تحت الريح تحته، ما ديروا والو. انتم غير هادو ما طربكم وجوهكم ماشي مبينيهم كالعطايين. حبيت نعرف لو كان تتلاقى بميهوب واش دير؟ par exemple تلاقيت مع ميهوب هكذا. خويا بنادم كانساني، يا سلام سلام ميهوب كي راك. انا خويا تاني قاري وجامعي، هذه فكرة راها عندها، نحترم لها عقلها. شارع اسامة انا جاب لي ربي لازم تروح ترقي خو. نروح نرقي في السوه تاع امك، جيبني نيكلها السوه تاع امها ونضرب تحجه كاع باش نرقي. انا جاب لي ربي لازم تروح ترقي خو. انت راجل ربك بين وجوهكم كيما ميهوب، وقفوا كيفه، طلعوا ال live كيفه 900 كل يوم يوقف. انت حل الكاميرا نحلو حنا كاع يا راه. حل الكاميرا. على انت انا مانيش مع ميهوب، انت راك معاه. وين على بالك انا تعرفني انت مع راني يا اخي. انت انا مصباح وانت تلحس له وما راكش معاه. انتم راكم مع ميهوب. وين على بالك اني معاه انا؟ راك مع اكثر من مرته اسامة. اكثر من مرته خاص نبغي gorge profonde. راهم يضحكوا علينا ميهوب، هذا عطاين، هذا ود بلادي نهضر لها الصح. زبي انت تقول تلحس له وكاع، انت كون جيتي بنادم ما هضرلاش هضره كاع، ما نلحسلاش. نحس له ومن بعد شاف يا ربك بنادم هذا كيفي كيف. برافو اسامة. Au moins il assume. انا هضرت مع ميهوب وانتم راكم تنبحوا، خاش على خربت لكم في غاركم، دخلت لكم خربت لكم في الدار يا الزبي، وراكم نطقتكم للزوج وسميتوها الحيس. انا نضحي على النضال، ماشي نهضر على الالحاد والزبي والدين والعبادات والمسلمين، نهضر على النضال. فكرة تاع انت تناضل بحاجة، يبغي الرجال معاه ويبغي النساء واللي عندهم كيفاه كي افكار يناضلوا نيشان، ماشي يقعدوا دارقين تحت la cam مغطين وجههم وخايفين. انتم راكم خايفين الزبي، هو راه مبين وجه الزبي، هو صاي استحمل يا خويا. انا القدوة تاعي هو صاي. انا القدوة تاعي هو ربي، انا القدوة تاعي هو الله. نهار اللي يوري وجهه نوري وجهي. شوف اذا ورى الله وجهه واذا ما وريتش وجهي راني رخيص. ميهوب راه مريسكي بحياته. شوف في الجزائر مريسكي، مع العرب مريسكي، قادر وين ما يتمشى راه مريسكي بوجهه. انتوما الزبي دايرين dragon دخلني مع ميهوب، انا كنت كيما ميهوب كل واحد يروح يكمه من التالي. دخلوا واحد ناضر. تسمى راك تقول بلي المسلمين راهم يعني راهم كيف نقول لك هذوك اللي يذبحوا. فهمني يعني دركا ايه راك تعترف باللي المسلمين من جهة تاعك نتايا تقول باللي راهم يعني خطيرين المسلمين هذو. المسلمين انا متكون. لا فهم لي، انا نهضر لك على فهم لي علاه la caméra، فهم لي علاه la caméra c'est dangereux، فهم لي علاه. انا راني نهضر لك على النضال خويا، ما تكورنيش بالمسلمين. إيه معليش، فهم لي علاه la caméra، علاه la caméra عندها l'importance. السلام عليكم كاملين، السلام عليكم. فهم لي. انا نهضر على النضال وقف معاه زبي، راه وحده مسكين، راه وحده. ما تقدروش تهضروا بلا ما تطيحوه، حبيت نسقسيك برك. نهضر معاك خاطش هذا نهضر معاك. ما كاش، non ما كاش، لا ما كاش ديالك. سناي الدور ديال كوكو، سناي الدور ديالك الله يخليك. انا كنظن ان على بالك لو كان جا اي واحد. انا كنظن لوسيفر. Non non، لو كان جيت قدام مالك هكذا تهضر مع مالك هكذا تهضر مليح. ما انا كان عندي العضو تاعي نبدا نهضر به. اسمحي لي اختي كوكو، انا قبلك، اسمحي لي. كاين الوحيد اللي فهم وعنده l'intelligence هو اللي فهم ال message ديال اسامة، هو ميهوب، هو ميهوب. يمكن انا الشيء. ايه فهمنا اباك ولا واش ال message فهمتو انايا؟ ملحد ملحد راه ملحد. ال message تاعكم شوف، هذه محاولة فاشلة، اسمح لي، محاولة فاشلة باش تدسوا السم في العسل. هذا ما كان وكاع فهمناها، ما تخافوش. نعرفوكم. لوسيفر في هذه راك غلط. ايه غلط بزاف بزاف. ما فهمتش ال message ديال اسامة. تبقى لكم هكذا وجهي انا j'assume وجه تاعي. مانيش نهضر عليك، مانيش نهضر عليك. وجه تاعي ما تشوفوش او عندي l'impact. نقولها لك، عندي l'impact، حبيتو ولا ما تكرهوا وجهي ما تشوفوش، نقولها لكم انايا. و jamais حليت ال live باش نقولها لك. لا فهمني، و jamais حليت ال live ودزوا معاهم، انا نقولها لك. ما تفهمنيش غلط لوسيفر، ما تفهمنيش غلط. هو راه يهضر على دوك الاخرين اللي كيحلوا les lives ويركبوا الموجه مور ميهوب باش يطلعوا ال tendance، ولكن في المرحلة النضاليه اذا كان مناضل حق، لان ميهوب مناضل حق كما قال اسامة، وكيواجه الواقع وكيواجه التهديدات ومخاطر بحياته وبعمله وباولاده، راه ال message اللي بغى يوصلوا لك واخا يكون هذا اسامة مسلم، ولكن يغلقوا les lives تاعهم، لازم يغلقوهم les lives تاعهم هكذا راك تقول. النضال الحقيقي يكون بالمواجهه. جاوبني، هذوك اللي حالين les lives، هذوك اللي حالين les lives يغلقوا les lives تاعهم هكذا راح حبيت تقول. لا يناضلوا بطريقتهم، ولكن ما يتخباوش كما قال ميهوب. كيف فهمني كيفاه يتخباو، فهمني كيفاه يتخباو، هذا هو ال message. فهمني كيفاه، راه فهمي، راه عرف كيفاش يوصل. فهمني كيفاه يتخباو، فهمني. يناضلوا بيديروا الطريقة ديالهم، ولكن هو كيقول لك القدوة ديال النضال هو ميهوب. تناضل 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 بكل ما عندك. الا بغيت تركب موجه النضال ما تخباش مور ميهوب ودير الموجه النضاليه. هذا هو ال message. على بالنا بالحكايات هذو تاعكم، بالك واش دركم c'est كاينين بزاف les lives اللي راهم يديزانكيو الدين هذا تاعكم، وانتم جيتوا لهنايا زعما لاعبينها بلي شاطرين وكلش باش زعما تسخنوا الفرفاره تاع ميهوب باش يقول هذو كاع راهم متمسكين بيا واسمو هذه روحوا تقودوا، او زعما هذه تنوض منا وتنوض منا وبقى على خير. اي ودي حاسبين الناس جياح، حاسبين الناس جياح ولا ما على باليش انا. Ils essayent de détourner l'opinion, tu vois. تيك توك باش يشوف العقلية تاع الشعب تاع الجزائر وين راهي يدور، فهمتوا؟ هي نوع من انواع الجوسه. مازال ايه مازال ثاني انا نحل live تاعي باش يشوفوا ال niveau تاعنا، يشوفوا كيفاش نخمموا، يشوفوا، راك فاهم؟ مازال انا نحل live تاعي وبلا ما نشعل la caméra، OK هكذا يا خويا تفرحوا bien encore plus. ومازال الاخرين هذه pourquoi tu te sens visé، على بالك كيفاه يسميوها ب l'anglais ولا ما على بالكش؟ gaslighting. ما نعرفش، هذا هو اللي يسميوه gaslighting. عارفين ربكم يا ربك، قاريكم كيما ظهرت على يدي يا ربكم، فهمتوا؟ Vous êtes tellement prévisibles. Sont visés s'exprimer. انا نخرج لك طاي، نخرج لك طاي، راح نحلي live وبلا la caméra، ورايحين الناس واحد اخرين يحلوا les lives ويزيدوا يحلوا les lives ويزيدوا يحلوا les lives وتناكو. هذا ما كان. Tu te sens visé et ça te concerne pas. هذا اللي يسميوه gaslighting، tu te sens visé. شوف ما ندير التصويره تاعي، عمري ما حليت ال live، راني ندور في ال live تاع ميهوب، ندور في ال live تاع جيلو، تاع ماريا، تاع هذوك les Français، تاع واسمو، راني partout انايا، OK. Donc شوف راني متخبي في ظهور كاع الناس هادو، normal كاع، ودزوا مع ربكم ومازال نحلوا. شوف ومازال نحلوا les lives ومازال يتحلوا les lives واحد اخرين، والموجه هذه اللي راكم تشوفوها، الموجه هذه اللي راكم تشوفوها راهي غير البداية، انا نقولها لكم راهي غير البداية. ماراكش فاهمه لوسيفر في هذه النقطة هذه. Non فاهمكم très très bien، يعني زعما جبتوها زعما قافزين. اسمح لي نقول لك هذه الجملة يا ودي، قرينا القصص تاعكم. معليش غير اسمح لي، انت الوجهيه ديالك حنا عارفين علاش ما بغيتش توري وجهك، لانه ظروف شخصية، واخا ما راكش عايش في الجزائر ولا ما عايش. Non parce que راني beau gosse، parce que راني beau gosse وخايف كاع نسا يطيحوا، فهمت؟ خايف كاع نسا يطيحوا لو كان نوري وجهي، déjà الصوت تاعي ماشي مليح، mais لو كان ندير وجهي وجهي خلاص نسا كاع يطيحوا. Donc انا حبيت نخليهم تزوجات وكلش، خليتهم هكذا وراني نهضر هكذا ومعليش. Quoi que tu peux dire، الهضرة اللي قالها اسامة هضره في الصلب وفي الحق للنضال. ايه معليش بحال ميهوب ما كاش مشكل، اللي بغى يناضل راه قال هضره كلمة حق، واخا كان يسب. يعني نستناو مسلمين يقولوا للملاحدة كيف يناضلوا ضد الدين تاعهم. ما راهوش مسلم، يعني ربكم يا ربكم حاسبين الناس ما على باليش انايا. واخا نقبضوا الهضرة ديالهم، يعني نستناك انت كمسلم، نستناك يعني قولي يعني فهم لي، يعني درك انت راك طالع. لا فهم لي برك، فهم لي حاجة. ايه فهم لي حاجة برك، يعني درك انت طالع باش تقول لنا ما هي الوسيلة المثلى باش نحاربوا الدين تاعكم par exemple، هذا اللي راك دير ماشي. لا ما قلتش هكا. فهم لي مالا، لا واش هو الهدف في مالا؟ انا ما قلتش هكا، ما ديرش رجل القش. فهمنا كيفاه. انا قلت عنده الحق في الهضرة اللي قالها في صميم النضال، اللي قالها على ميهوب عنده الحق، و200% عنده الحق. هادشي اللي بغيت نقول لك انا. هيا ماريا اللي توري وجهها وين تتخبى. هيا قول لي. لك مانيش نهضر لك على الناس اللي توري وجهها، هو راه قال لك الناس اللي تخبى موراه. هيا شكون يحل اللايفات ما وراش وجهه؟ هيا عطينا. راهم يحلوا les messages وراهم يتخبى les lives. شكون؟ عطينا اسماوات. ما عطينا اسماوات، الاسماء راهم باينين، كلشي معروف. ما عندكش، ما تعطيش الاسماوات. bien sûr كلشي واضح وكلشي معروف. يا ربكم يطلع مسلم باش يقول الملاحدة ها هي الطريقة المثلى، وشكون هو المناضل الحقيقي واللي ما راهوش مناضل حقيقي فاش في نقد الدين تاعو هو. يعني اسامة هدر. ماشي عيب هذه، سمحوا لي غير دقيقة. انت راك تضحك عليا السيد ولا سموك، افهم انت راسك خاوي. انا انت ماشي عدويا وميهو ماشي عدويا، هادو افكار خويا ما بيناتناش احنا عداوة. كنت طيح له بيما شكون؟ انت روحني كم خاش انت جايح. ها هادي ها voilà ميهو طيحت له بيماه ولا لا؟ لا est-ce que طيحت له بيماه ولا لا؟ لا طيحت له. نقول لك حاجة ميهو، اسمح لي خويا، انا est-ce que طيحت له بيماه ولا ما طيحتلوش بيماه؟ طيحت له بيماه بصح بال sens تاع البغيله. d'accord. بصح واشنو؟ بصح فهمنا واش بصح. حنا جزائريين نهضروا كيما هاك، هو فهمني. OK. اذا راه خوك علاه طيح له بيماه؟ علاه طيح له بيماه؟ صاي اسمح لي غلطت، نستعرف. جزائريين donc طيح له بيماه. انا غلطت، استعرفت بغلطتي. غلط، استعرف انت ثاني، قول انا غلط راني داير تحتها. قولوا اسمح لي، قولوا اسمح لي، انا غلطت، قولوا اسمح لي. اسمح لي ميهوب، انت ثاني قول راني غلط. قولوا اسمح لي. Déjà كاين تغير، ها وكاين تغير مليح déjà، ها بديت déjà. انا استعرف انت ثاني قول علي تحتك، قول استغفر الله. قول استغفر الله، قول الله استغفر الله. اسمع بيني بين هذه ديني خويا، هذه voilà هذه مليحة، هذه الانسانية والاخلاق والمبادئ. الحق انا غلط. تعرف انت بلاك راكب الموجه تحتها وماكش تناضل كيفاه وماكش انا راكب موجه ماشي تاع ميهوب برك، تاع ماريا، تاع جهنم، تاع جيلو، تاع واسمو هذوك les Français هذوك، وتاع les Américains ثاني اللي نشارك معاهم هذو كاع راني راكب الموجه تاعهم، التسونامي راني راكبو يا ربك. انا حنا سمعنا ال live غير ما اكتشفناها، ميهوب على بالها كل شيء راه فاهم الفيلم غاية وكاع كاين وش ما كانش. صاي ميهوب كيما قال لك جزائري ود بلادي اللي في القلب على باله كاع كاين، راه مريسكي اكثر منكم كاع، اكثر من درتو كاع انتوما اللي راكم معاه، هو اللي راه مريسكي اكثر منكم، هو اللي عنده l'avantage باش يعيش كاع خير منكم، وهو ربكم. صاي نستعرف به انا في النضال، نهضر على النضال. en tout cas هذا تشجيع لميهوب باش يكمل باللايفات تاعو. يعطيك الصحة، ميرسي. معليش هو تشجيع ميرسي. اسمعني، هو يجتهد وحنا نجتهدوا. يعطيك الصحة التشجيع تاع ميهوب، مليح اخويا، مسلم يشجع ميهوب، c'est très bien كاع، يعطيك الصحة. معليش انا ماذا بيا هو يزيد يجتهد وانا نزيد نجتهد ونجتهد. خلاص مليح اسيدي، خلاص خويا. بصح انتوما خويا عاونوه السيد راه وحده combattre، انتوما ماكو دايرين والو. كيف نعاونوه؟ قلنا برك كيف نعاونوه. بين وجهك خويا، هضر معاه، انت عندك فكرة. بعد لو كان نوري وجهي كيفاه نعاونو، فهم لي كيفاه. الا تحس كيما يحس هو. لا لازم نحس كيفاه يحس هو، d'accord. فهم لي كيفاه واقعيا. Non فهم لي واقعا، لو كان نوري وجهي كيفاه نعاون ميهوب. والله غير يحبوك يا ميهوب، على جهل. مناضل. معليش انا ما رانيش مناضل، ما رانيش مناضل. دركا لو كان نوري وجهي كيفاه راني عاونت ميهوب، هيا قول لي كيفاه، جاوبني خويا. انت عندك فكرة ما تهربش بين وجهك يا بنادم. راني سالتك سؤال واضح، لو كان نوري وجهي كيفاه راني نعاون ميهوب، فهم لي. وكي راك مغطي وجهك على شي لا فايده. Non وريني لو كان انا سالتك سؤال وبلا ما تقدر تجاوب عليه. بين وجهك. لو كان نوري وجهي كيفاه نعاونو. هيا قول بين وجهك. هيا قول لي. هيا راك عايش في l'Algérie، خاطر ماكش انت راك عايش في l'Algérie، راك تهود l'Algérie، تطلع. لا جاوب، راني حصلت ترانيك. جاوب لي، جاوب لي. لو كان نوري وجهي، لو كان نوري وجهي كيف نعاونو؟ هيا فهم لي. كتبين تبين وجهك، انت خايف ما تدخلش l'Algérie، وقاعد تدخل l'Algérie انت. ما معليش، راني خايف، راني خايف، راني خايف. ومن بعد هذا بيضرب نقش بقحبه، هذا بيضربها منه. ما حش ندخل. اسمع، قول لي ما ندخلش l'Algérie، c'est vrai. ما تبدا ها ما هو مسكين، راه مريسكي بحياته كاع، انتم راكم عايشين فيها. وجهك بين، وجهك بين، وجهك. خويا هذا ميهوب هذا راه يهود الصيف، ياكل دراهم هنايا، عايش مع الجزائريين، يضحك معاهم مع المسلمين وكاع، بعد في التيك توك يولي يسب فيهم وكاع. ميهوب مسكين راه خارجها direct معاك، قطعها direct، قاطع مقطوع. انتم لا كنتوا ضاربينها من ومن، ماشي غير ميهوب، كاين ماشي غير انت، كاين بزاف هذو اللي يكتبوا في التيك توك وكاع. ميهوب مسكين راه خرجها. سامع، صح. ديروا كيف انتم، انت عندك passeport، انت قادر تو الجزائر، شكون يعرفك انت قادر تخرج. انا شوف، انا هبط، شوف انا هبط ونعاود نهبط وما كاش مشكل يعني. يا خاطرك ماكش مبين وجهك، بين وجهك. عندك الدابة اللي غادي تخرج دابة. كاين ميهوب، انا ميهوب ملحد وانا مسلم، وانت كلب مكلوب. تجيك انت هذيك الدابة تاكلني انا ولا تاكلك انت ولا تاكلك هو، تاكل ميهوب؟ فاهمني؟ vas-y قولي. استنى راح نهبط شوية، نزيد نهبط. راه sérieux، ماشي يضحك ولا؟ ايه معليش، non non، راح استنى، راح نزيد نهبط شوية في الكوي اللي هبطوا دركا، jamais وجعني راسي كيما اليوم، ومن بعد نجاوبك. استنى برك 2 secondes، نهبطوا، نزيد نهبطوا شوية هكذا باش parce que راني نتكركر اليوم. السيد جاي طفي النار، اسمع مليح، السيد جاي طفي النار، حركتوه مسكين، حركتوه. انتم ما تعرفوا الاسلام انتم؟ شكون حنايا؟ شكون؟ السيد جاي طفي النار، نيش ميهوبك شاهد، جاي طفي النار مسكين، حركتوه. mais شكون انتوما؟ شكون انتوما اللي تقول انتوما؟ لا بلع بلع، كينغ كينغ، اغلق المايك، ال live تاعك في اغلق المايك. معليش خلوه يحكي معاه على الدابة وعلى اليوم الاخر. امك ما لا كينغ، نهبطوك، ما تسبش، ما تسبش، ما تسبش. ربي ربي ربي. كيف هكاك حرقنا السيد؟ شكون حنايا؟ هبط عليه. شكون حنايا اللي حرقنا واسمو جمال بن اسماعيل؟ شكون؟ يدير الخير، طفيتو النار، جاي طفي النار حرقتوه. يحرق. شكون حنايا؟ شكون هما اللي حرقوه؟ شكون حنايا؟ انتم الاسلام اللي باغي يدخل، انتم ما تدخلوش الاسلام. شكون حنايا؟ شكون حنايا؟ كاين رجاله ويعرفوا الاسلام ويخافوا ربي. شكون حنايا اللي تقول باللي حرقناه؟ شكون حنايا؟ انت باين من باش دير وجهك، انت رخيص وطحان والدبه تاكلك ان شاء الله. جاوبني، شكون حنايا؟ شكون راك حصلت روحك؟ اسمعني يا ميهوب، نوض تاع بلاستيك دايرهم عندي تاع الويفي. لا ما تبدلش ال sujet، راكم سمعتوه قال لك انتم حرقتوه. شكون حنايا؟ شكون؟ انتم كيف اعداء الله. شكون؟ ما طرحش اسئلة كاع، ما طرحش اسئلة، non انت ما تهضرش معاه خويا، هو راه مبين وجهه. شكون حنايا؟ قلنا برك شكون حنايا. بالويفي كاع، دقيقة دقيقة ميهوب ميهوب، ها الويفي، ها Louis Vuitton انايا ميهوب على تاع بلاستيك. بالك يهرب من السؤال، Louis Vuitton يهربك. ما معاه، هو راه مبين ميهوب ميهوب، هادو تايدت وجهك، استعرب بك. اسمع لي، اسمع لي غير دقيقة، اسمع لي، هذا serveur ولا بعد تاع بلاستيك. هادو تقول les lunettes هذوك 3D اللي ديرهم في السينما باش تشوف فيلم 3D، هكذاك دايرين، هكذاك دايرين Louis Vuitton ولا دارهم ربي. Elles sont moches, elles sont moches les lunettes تاعك. لوسيفر سقسي على يوم الاخر والدابة وكلش باش الناس. ميت ميت يا ربك، الفي ها الفي ها. معليش خلينا من وضر، الله يخليك. بلاستيك ميهوب. la valeur اللي خاصتك intrinsèquement تحوسها في الحوايج، هذا اللي راك دير. خليك من وضر معليش يا اخي. انتم طلابه. معليش برافو عليك بصح. لا اسمع، الخطرة اللي فاتت كي جيت عندنا، اسمع لي شوية، الخطرة اللي فاتت كي جيت عندنا كاين ناس ما فهموش هذيك تاع الدابة والارض هذيك سبع اراضي وكلش، ولوسيفر هذا ما كانش هنا parce que هذا ينكرها، قال لك ما كانش منها كاع، قال لك هذيك الدابة ما تجيش في اليوم الاخر وتاكل الشعب وكلش. كاين دابة صايب، كاين دابة ولا ما كانش؟ كاين دابة ميهوب، كاين دابة. انا على بالي، انا قلت راهي في الكاميرا، رانا نشوفوا فيها، كاينه bien sûr كاينه. لوسيفر ما متهود خويا، مالك ما تقعدش مع ميهوب، ما باش تفهم خويا، بين غادي نعاود لك، ما تدخلش معاه في الاسئلة كاع. ربك انت ماشي مناضل، انت قوطي، ربك بين وجهك وهضرها ولا واحد مسلم اخر. على بالك واش يصرى اسامة؟ على بالك الحيس هذا، على بالك الحيس هذا اللي راك دايرو كاع. انت يا تهبط، شفتك انا ربك شفتك، انت تهبط وانا نطلع غدوه، من بعد غدوه، وبعد غدوه، ونعاود. هذا هو المشكل. اسمعني، ها ولا واحد ميهوب راه مبين وجهه، وها ولا واحد مسلم راه مبين وجهه. انت ما تخش في الوسط، انت ماشي خط تاع الترامي. صحيح لك انت ميت. هذاك شنو يدير؟ هذا عنده passeport يهود l'Algérie، يطلع يهود يضرب طخش الطحبه، هذا يضرب هاك وهاك. هذا اسمعني، هذا يريح معاك normal، هذا يريح معاك يتحكم معاك وعادي. اسمعني، انا ماشي لحاس، قال لي لحاس، انا ما بيني وبين ما نحس حتى الواحد خويا، انا نهضر الصح خويا. لا انا نهضر الصح صاحبي، اسامة تحياتي لك. قدوة اسامة، انت رخيص وطحان ومش راجل. ها وجهي نهضر مع ميهوب، ها وجهي يا ربك، ها وجهي، ها على وجهي، ها وجهها بينا ربك. على جال وجهك امنت بالدابه، على بالك الدابة هذيك امنت بها كي شفتك. هو وجهه ما يبيناش طلع على خاطر هو قلت لك خاف على مرته ولاده ويطلع. وانا شي يقول لك انا l'Algérie خليتها لك، يخاف ربك. بين وجهك كيفاه، ما تهوش l'Algérie، انت داير حسابات، تضرب نفس القحبه، تضرب هاك. ميهوب ها راه وجهه، ميهوب راجل زي مع كلمة واحدة، زي مع النضال direct، مع الالحاد يكره l'Algérie، مبين وجهه عادي، خارجها طاي طاي امام الملا. هادو زوج هادو اللي معاه يضربوا هاك وهاك خويا، هادو عطاين. وميهوب ماذا بك ناضل وحدك خويا بلا هاد العطاين، هادو هما اللي راهم دايرين لك المشاكل. راه الحق المفيد، هو الحق. وحنا بيناتنا افكار خويا، بيناتنا افكار. حسبي الله ونعم الوكيل، كتبونا معليش. انا هذه فكرة زيد تاليتها ميهوب تاليتها كاع عندها افكار خويا، وحنا عندنا افكار. هذا ما كان، هذا عندك من الصباح راك قتلتنا، بال niveau من الصباح، ال niveau تاع ال live راه على جالك. روح ليكم كنت يا صاحبي لحاس، انت تاع passeport l'Algérie، تاع la passeport l'Algérie، تهود تبيع القش وتبيع كل شيء. ميهوب داخل جهنم خالدين، هو الدابة تاكله، وياجوج وماجوج حضر لهم، هو راه assumé ميت ميت. انايا ان شاء الله اعوذ بالله من المسيح الدجال، من عذاب القبر، من عذاب النار. انت يحرق دين والديك الكلب يا رخيص الطحان، روح نيك امك، راني في ال huitième arrondissement وعندي trois sociétés تاع حوت في باري، يا العطاي يا الطحان. ميهوب هاي ارواح الماريكان تقابلوا، هاي ارواح الماريكان تقابلوا. احنا في الاسلام تعرف المنافق، احنا في الاسلام عندنا الكافر وعندنا المنافق. وريني بالعش، هذا منافق، هذا منافق، هذا ماشي كافر. ميهوب هذا ماشي، هذا انت ميهوب كافر، هذا سيلفر، هذا منافق يضرب منه ومن. ميهوب واخا نوريه الزبي، بدلها tatouage انا وريها. لا ما تسبش، هدرنا الله يخليك. انا نحب نتعلم منك على هذيك تاع الدابة. لوسيفر احكي لنا على تاع الدابة. تاكلها ان شاء الله يا ربي، قولوا امين تاكلها ان شاء الله. يا كيفاش تاكلوا يا معليش، بصح كيفاش تاكلوا يا بشوية ما تسبش. تاكل الملحدين قبل ولا تاكل الكفار ولا شكون، ولا المسيحيين الاولين ولا شكون، كيفاش؟ bon تبدا بك انت الاول يا راس، شوف تاكل انت الاول، انت parce que راك داخل فيها في حيط مشوك. بصح قبل ما نتوب، بصح كون نتوب ما تاكلنيش. توب، مادام التوبة مفتوحة، توب توب الربي، توب توب. بصح كي نتوب، بصح باين نتوب. ميهوب معليش اسامة، بالواحد يهضر دقيقة. كون نتوب انا درك المسلمين مش حاحين، هاك تشوف درك غير الكفار راهم يرسلوا لي في الورده، خايفين نتوب. مش كاع واحد يرسل لي الورده. تعالى توب، استعرف بك دوك توب، دوك توب، دوك توب، استعرف بك. كون نتوب ترسل لي سبع، ترسل لي سبع. ميهوب على بالك بلي ميهوب نعطيك دراهم tout de suite. ميهوب دقيقة ميهوب، هيا خليني ندير الشهادة، تشوف يا جماعة، خليني نرسل لك. لو كان توب اليوم، لو كان توب عباك ميهوب عباك لو كان توب انت على بالك ربي يتقبل التوبة تاعك خير ما حنا، parce que انت خرجت كاع وليت ماشي كيما حنا رانا فيها معميين. وهذا النقش هذا، تحت اسمع النقش ولا بالك في امريكان، والله ما راني شهادة اك promet لي، قلت لي لا لا ميهوب الصلاة ديرهم وحدك بينك بين قلبك كي تبغي ترقد. عباك انت كان توب ربي يتقبل التوبة تاعك ويبغيك خير ما حنا المسلمين اللي رانا لاعبين. انا والله غير شاهد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. الله اكبر، والله لا حميت شوك يا خوتي قسما بالله. دقيقة ما نشوف لا والو، دقيقة دينا هذا. اشهد ان محمد رسول الله. معليش بالك نيته صافية اخويا، انا ما غادي يغنيني، ما غادي يفقرني. هذا ضرب الجن تاع الملحدين هذا. ميهوب على باله باللي حنا يا ربي ميهوب لو كان يتوب على بالك. شوف ما قالش الشيء اللي راك دايرة كاع ميهوب. غدوه حنايا في الاسلام، حنا عندنا المسلمين باللي انت، حنا مسلمين وانت contre ينا، حنا في ديننا وربنا حنايا. وكان شي يقول بلي انت غدوه لو كان تتوب على بالك بلي ربي يبغيك خير مني انا اللي راني عنده كل يوم. parce que علاه انت خرجت خويا وليت. اسمع من الحمار. حكموا la parole تاعكم دركا، normalement تفورنيوه دركا. خلاص راه شهد. روح نيك امك، روح نيك امك هو. راه شهد، ها فورنيوه دركا، ها هو يستنى. انت ما تهدرش، روح نيك امك، انت ما تهدرش كاع، انت رخيص، انت رخيص. شوف راه شهد normalement تفورنيوه. ما تهدرش على ميهوب، ما تهدرش على ميهوب. ولا تاع الفم برك، ولا تاع الفم برك، راكم تاع الفم. يا ربي يعطيك ال cancer ان شاء الله، يا ربي يا رب. امين، اللهم امين، اللهم امين يا رب العالمين. يا ربي يعطيني ماشي غير cancer واحد، يا ربي يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا رب العالمين، يا ربي يا الله. خويا سمعوني غير دقيقة نكمل نزيدكم غير هذا النقطة. ميهوب غير دقيقة، اسمح لي اسمح لي اسمح لي غير دقيقة ان شاء الله. خوتي الله يستركم غير دقيقة بين ننزل دروك. انا المهم حاجة اللي بين نوصلهم. اسمعني، النضال خويا اللي بغى يناضل ميهوب ناضلوا معاه نيشان ولا خرجوا قودوا. ميهوب راه عنده كاع الخير وراه مسكي كاع بحياته. لا فورنيه بالدراهم، انت الا قلت له بلي تعطيو له الورد. انا ما نعرفش ماشي الهضرة برك. اسمعني اسمعني، دراهم راه عنده خويا ميهوب راه عايش عليك. باينين ولاد قحاب هادو، باينين. انا عطيناهم معاه هادو ميهوب عايشين معانا وعايشين معاك. فورنيوه بالدراهم بركا، والحيس الحيس ما ينفعش، دراهم ينفعوا. عطيهم دراهم، هذه حقيقة. انت راك عايش معانا ومعاه، انت عطاي، انت ضربنا خشب. عطيو له دراهم، عطيو له دراهم، ها هو شهد، ها هو الحيدين عطاي هذا عطاي. وميهوب راه فايق لهم كاع، وغادي كاش نهار يضربها الصباح. ميهوب راه عايش في النور. العمامة هذا شكون هذا الزبيط وين جبته؟ شكون اللي العمامة هذا تحت شكون؟ ميهوب انت على بالك راك فايق لهم كاع. يا الرغيف العجيب من الصباح راه يستنى تفورنيه ميهوب، من الصباح راه يستنى. شكون هذه؟ مسلمة انت راك تسب مسلمة، هذه مسلمة؟ لا نعم. وعلاش دايرة هذيك في ال handicapé في ال chariot؟ سوا زعما هذه chariot راهي في الخدمة، راهي تشري عليها، راهي في الحانوت. هذا حانوت ولا حانوت في الليل كيما هكا محلول؟ Oui bien sûr في فرنسا. ناديه راهي، ناديه c'est musulmane. Bonsoir madame ناديه. Vas-y هضر معاها شوية، نسيناها كاع. هضر معاها، انت تهضر français. Bonsoir ميهوب، ça va؟ Vas-y هضر معاها. Vous allez bien, madame? Ça va, monsieur, et toi? Alhamdulillah. Dis-moi, vous convertez quoi? Islam, le juif, c'est quoi? Je sais pas, je réfléchis si je vais voir Jésus ou Mohamed, je sais pas. عينيك امك انت قحبه، عطيني نيك حبك، وين تسكني وين؟ لا ما تسمعش، قالت لك راهي تقرا في non non non. Monsieur, excusez-moi, je peux pas ham ma mère. Tu sais, parce qu'en fait, j'ai pas ce qu'il faut. Mais toi, je crois que قلت لك راني نقرا. دقيقة، attends ناديه، attends ناديه، قلت لك راني نقرا على المسيحية ونقرا على الاسلام، مازال ما ديسيديش لا ندخل نولي مسلمة ولا نولي مسيحية. ما تسبهاش اخويا، وصح راهي تحوس، راهي تروح لللايفات تاع المسلمين. راهو ساكن في فرنسا، ما يعرفش في ال français مسكين، راه غير في العجيب شغل راه معمر بالخبز داخل. يهضر معاهم français، يهضر معاهم français. D'accord, écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Tu choisis quoi dans la vie? L'enfer ou le paradis? Réponds. Nadia, il parle avec toi. Réponds. Question-réponse. Vous choisissez l'enfer ou le paradis? L'enfer. Les deux, monsieur, j'ai le droit, les deux. C'est quoi le deuxième? Vous habitez où exactement? L'enfer et le paradis. Moi, j'habite où? J'habite au paradis. Vous êtes où exactement maintenant là? Vous êtes où? Au paradis. Là, vous rigolez sur moi, là, tu prends moi un camp. Écoute bien, madame, si vous... Non, j'habite au paradis. Écoute, si vous habitez... Mais le nom de ma rue, c'est rue Paradis, j'ai pas menti. J'habite au paradis. Ma rue, c'est rue du Paradis. في باري، تسكن في rue Paradis في باري. دقيقة الله يحفظكم، غير دقيقة التالية. ميهوب un grand bisou. أسامة خليه يكمل معاهم français دوك نجيو عندك. Vas-y كمل معاه، سقسيها، قول لها اعطينا، علمها، قول لها الإسلام أحسن من المسيحية. Vas-y vas-y. Là, moi, je suis musulman, pratiquant. J'ai fait la prière. Quand j'ai fait une faute, je peux attraper la prière parce que j'ai droit. D'accord? Et Dieu qu'il pardonne. D'accord? Écoute bien. Et t'enfuis la prière, il va l'attraper. Hein, c'est ce qu'il dit. Vas-y, روح نيك امك انت، تو نيك امك جاي عند زبينا، نيك امك جاي عند زبينا. في زكوك نيك امك زكوك. D'ailleurs, il va te le prouver, il est tatoué, hein, c'est pour ça qu'il est musulman. كمل معاها، كمل ركز معاها بالعني. اسمع هذا، اسمع، خافك اللي دخلها يا ما ركز، خافك اللي دخلها الاسلام دا كيما هكا. خمم بشوية، هضر معاها بصح ما تقولهاش على الدابة، ما تقولهاش. كمل معاها، كمل معاها. خلاص ما parler, laisse les gens qui parlent. نيك امك. Dis-moi. Je veux continuer avec toi. ميهوب لازم يحكي لها على الدابه باش تدخل الاسلام. Non, الدابة, je connais pas الدابة هذه. Non, justement, toi tu lui as posé la question si elle voulait l'enfer ou le paradis. Ben, le christianisme et l'islam parlent de. Écoute, moi j'ai pas dormi, hein, parce que je travaille la Oui, nuit. bah alors il faut lui parler de la bête là qui va sortir à la fin des temps. Garde la pêche, moi je te connais là, toi tu es une bâtard, grosse bâtard. Mais parle-lui, هضر لها على الدابة parce que c'est ça qui va faire la différence entre l'islam et le christianisme. هضر لها على الدابة, elle va vite s'en rendre compte, elle va vite se rendre compte qu'elle a la caméra, hein, t'inquiète. Écoute, moi j'ai fait la prière, les cinq. Je respecte la religion musulmane, الحمد لله. Et je respecte le prophète. Voilà, les derniers, tu vois. Le dernier, c'est le prophète. On a suivi tous les musulmans. Et les musulmans qui va gagner dans la vie à la fin. Et vous, vous êtes musulmans. Et vous rigolez sur nous. Je sais, et je pensais à toi. Tout à l'heure, avant que je me parlais avec vous, là, j'ai pensé à toi que tu es musulman. Tu sais pourquoi? Parce que là, je vois les photos derrière. Là, tu es en train de rigoler sur quelqu'un qui est avec le voile. C'est ça? Ça me le voile handicapé, c'est ça? C'est ça? Tu rigoles. Pourquoi tu rigoles? Hein? Je rigole pas, je Non, c'est une personne en chaise roulante qui porte le voile. Pourquoi tu te moques? Pourquoi tu te moques? Pourquoi tu te moques? Regarde, pourquoi tu te moques? Pourquoi tu te moques? Ferme ta gueule. Pas encore arrivé à toi. Parle-lui de la bête, parle-lui de la bête, règlement de Écoutez, compte. Mihoub, Mihoub, Mihoub. اسكتي ولا نهبطك، اسكتي امينه، اسكتي ولا نهبطك، خليه يكمل معاه ربي. نهبطك هكي عند الشواكر الشواكر. Écoute bien, écoute bien. Madame, vive l'islam, vive le musulman, vive le Coran. Il existe l'islam qui va gagner dans la vie. Ça n'a rien parler pour parler, vous jouez la mafia derrière l'écran parisien, ancienne. D'accord? Ça, c'est pas menace. Ça, c'est l'éducation musulmane. Moi, je suis. Mais t'as oublié de dire vive les musulmans. Voilà. بالله فمك يا النقش يا العطا يا ولد القحبه يا نيك امك يا بابا الشيخ نيك امك. C'est comme ça dans l'islam, on dit des gros mots à chaque fois quand on est musulman. On dit tout le C'est temps ça des pour gros mots. devenir musulman. كي تحسنها تقول بسم الله، ما تقولش بسم الله، هي نيك امك تاع النقش، تقعد نقش. Vas-y, Mihoub. Ah, d'accord. Mais Nadia, Alors, on dit l'éducation بسم الله, islamique, on dit- Nadia, t'as vu l'éducation islamique, tu veux vraiment te convertir à l'islam, tu vas devenir Non, mais j'ai compris un truc. Pour prier, on dit بسم الله, نيك امك, et c'est ça? Exactement. بسم الله, C'est un verset du نيك امك, Coran, ولد hein. القحبة, نعدين باباك, نعدين امك. C'est ça la prière de l'islam. Ben, il n'y a pas de problème, hein. Ça y est, je connais l'islam. Parle, parle, moi je parle pas, parle, vas-y, parle. Ben, je connais l'islam, c'est bon. Hassan, نيكم نيكم. بسم الله, نيك انا امك. غادي C'est غير ça? اسمعي، attends une minute, ma sœur ميهوب، انا غادي ننزل خوتي، غادي نقول لكم حاجه. Bon courage ميهوب على الفكره تاعك على النظام. حنا انت راك حنا رانا مختلفين. انت عندك une idée، حنا عندنا une idée مسلمين. انت راك تسي تقنعنا، حنا نسيو نقنعو، راك فاهمني؟ لا سيما انا اللي باغي هادو صحاب الاورو اللي راهم معاك، اللي طلعوا ويهودوا داخلين معاك في صفك، غرب الغرب بالك خويا، ودير وحدك كوستوك ودير افكارك وحدك، راك فاهم؟ خاطر انت كاع الهضره اللي تقولها هما هادو التلاميذ تاعك بان يركبوا معاك الموجه، وانت راك مريسكي بحياتك، راك تهضر مع الشعب vrai ما يفهمش، vrai ما يتعاشرش، ما عندك ما غادي تشوف تدخلها كاع. انت سيدي الالحاد تاعك نيشان غادي كاع طيح وتنوض، الشعب هذا غادي يدور عليك يدور عليك من التالي. حنا دايرين كيما هاك، حنا ناكلو، توكلنا تشربنا في الليل بالسياسه، صباح ندورو عليك عادي. صافي انا نشوفك انت راك مساكري في حياتك مع الشعب، ما عندك حتى فايده معاه، وراك عايش في النرويج، بلاد شابه، تقد تاكل، تقد تحوس، ما تقد تدخل l'Algérie، ماشي توالديك، ما تقد تريح مع احبابك، تتمشى في الزنقه خايف، وليداتك خايف. عيش ضنكا، قولها له، عيش ضنكا. يا ودي فورنيه بالدراهم، الحيس ما يجيب والو، دراهم اعطي له دراهم. راني نهضر مع خويا ميهوب، انا لحاس. اعطي له سبع، اعطي له سبع. انا اللي نلحس دروك، روح نيك امك انت. اعطي له سبع، اعطي له سبع ولا ورد ولا واسمو الحيس ما. انا نعطيه سبع ولا نعطيه الزبي، نعطيه الزكي، انت روح نيك السوا تاع امك، ما كان ما دخلك، انت منافق ربك، انت تضرب. بدل كاع اسلام وتقحبه هذاك بيهم ثاني. ميهوب بينه بين وحده في الليل ما يقول لنا لا، انا ما يدير تيك توك قادر في الليل كي يقول استغفر الله يا ربي، عباك باللي ربي يبغي. انا حنا في الاسلام، حنا في المسلمين، حنا في الاسلام. اسمح لي اسامه. الله يسترك حبيبي، نكمل هذا. ربي شكرا، وزيناكم الدنيا وزيناكم الدنيا. زيناكم ميهوب، حنا مسلمين، حنا مسلمين وكاع حنا مسلمين قراب ربي. اسمعيني. الله le. conservera pour laisser un témoignage pour lui. نقص لها الميكرو، حنا مسلمين. C'est ce pharaon-là, c'est pas les pharaons en général, c'est ce pharaon-là qui a été noyé. Son corps conservé. حبسنا الميكرو، حبسنا الميكرو ميهوب، حنا مسلمين Ce corps aujourd'hui. ونصلوا ونصوموا ونديروا كل Il y a un autre terre et Je parle parle de français. Bon, يأتي زمان. Viendra le jour. Je parle français, il n'y a pas de problème, même chinois, hein. Français chinois. Bon, il viendra un jour, il va sortir l'antichrist, c'est-à-dire مسيح الدجال. D'accord, écoute bien. Avant il sort, il y a les signes. Signes. عليك تضحك. لا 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 لا، واحد كتب في الشات كان يسب فيا، هذا ما كان. Vas-y, vas-y، كمل معها مع ناديه. Vas-y ناديه، اللي كنت. Viendra le jour où il sortira l'antichrist. L'antichrist, comment ça s'appelle? Qui c'est moi? Qui c'est moi? Qui c'est moi? C'est l'antichrist, l'antichrist. مسيح الدجال, qui c'est moi français? Qui c'est moi français? يا ربك. كي يخرج l'antichrist واحد ما يولي يبكي ها. L'antichrist, l'antidépresseur. L'antichrist قال لك. يا كيسموه؟ تعرف كيسموه؟ بزاف بزاف خويا بزاف. كيسموه l'antichrist؟ كيسموه؟ كمل كمل بيبي كمل. كيسموه؟ كمل كمل، لسه هاي فهمتك، المهم فهمتك، كمل كمل. المهم مسيح الدجال هذيك عندها عينه واحد يسموها. En français, en français ناديه, elle comprend pas l'arabe. Vas-y ناديه. Il m'a tué. L'antichrist, l'antichrist كتبوها لك مسلمين، كتبوها لي dentifrice, non ماشي dentifrice. كمل كمل كمل، هايل انت، كمل. لا لا. Tu parles en français pour me dire ça? كتبوها لك، كتبوها لك اخوتي. معليش، كمل كمل، قولها. المهم عينه كافر هذيك غادي يخرج ومن بعد. En français, en français, elle comprend pas l'arabe. L'antichrist. C'est ça? Oui. Vas-y. C'est faux ou? Non, si, c'est vrai. Vas-y, vas-y, vas-y. D'accord. ما تضحكش. لا باك. J'arrive pas. J'arrive. J'arrive. انا كما تشوفوا كدلو تشوفوا فقط تشوفوا. اه j'arrive pas. لا لا، قول بسم الله، قول شاهد، قول صلي على النبي وكمل خويا. عطيني اللي كندير خط. كمل كمل. يا لطيف. Attends, j'arrive, j'arrive. Écoute bien. L'antichrist. C'est ça, non? C'est bon? Continue. Alors, يخرج l'antichrist ومن بعد يخرج المهدي المنتظر ومور المهدي المنتظر. Non, non, en français, elle comprend pas. شنو هذه المهدي المنتظر؟ المهدي المنتظر, un homme bien. Il cherche que le bien pour tous les musulmans, pour toi, pour tout le monde. Il a dit, il faut que tu fais la prière, il faut que tu respectes ça, d'accord? Après, comment ça s'appelle? Il sort un montagne à côté, comment ça s'appelle? نهر الفرات. Un montagne derrière, de l'or. يدابزوا عليه، يروحوا يدابزوا عليه، يدابزوا عليه في المية، يموت واحد. صحيح؟ ما فهمت والو. C'est quoi, c'est quoi? Répète. Montagne تاع الذهب. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك هذاك ال montagne تاع الذهب الناس يدابزوا عليه، الناس اللي جاهله هذاك المسيح. انا ما فهمتش، قولها montagne de واشنو؟ De l'or. Montagne de l'or, voilà. Ils sont en Algérie? في اليمن، في اليمن. في الفرات في اليمن. Voilà. وهذاك الاخر يدابزوا على الذهب، وكي يدابزوا كل واحد يبغي يدي morceau تاع الذهب ويموت، ومن بعد يروح هذاك الجبل ويموتوا الناس فيها وكاع. En français, en français, elle comprend pas l'arabe. T'es en train de parler avec elle, non? Faut lui expliquer en français, mais D'accord. Après, quand il finit l'histoire de la montagne. Non, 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 elle n'a rien compris de l'histoire de la montagne. Explique-lui l'histoire, parce que. T'as compris, toi? Tout le monde, ils ont Non, compris. mais Nadia, est-ce que t'as compris quelque chose? T'as compris? Moi, je Ah oui, comprends parce pas. qu'elle comprend pas l'arabe. Vas-y, explique-lui. غير بشويه، غير بشويه. تخيل تهضر مع وحده français برا في باري. Vas-y, parle. ما نهضرش français، انا ما نعرفش، انا نهضر. Tu parles avec ta femme. يا ما فيها والو خويا، ما نعرف. مرتك كيف تهضر معاها؟ ما نهضرش معاها، نهضر معاها بالستيلو ورقه. Oui, ما عليناش، تفهم ما تفهمش كيف كيف، c'est pas question هضره ولا ما عليناش. ومن بعد ياجوج وماجوج هادو يخرجوا. Comment on dit ياجوج وماجوج en français? ياغوغ وماغوغ، il va manger اليابس والخضر، الخضر والطايب والخضر والواطه والفيلات، ياكل كل شيء، كل شيء ياكله ما يخلي والو. ومن بعد المسلمين يكونوا ماتوا، داهم ربي، ça y est، الملائكه طلعهم في السماء بالوحده. هذه لازم تقولها en français باش تفهمها هي. قولها باللي Les anges, les anges, les مسلمه anges. قولها. Les anges, il attrape, comment ça s'appelle? Il attrape les musulmans. Il ramène chez le Dieu. Ça, il sauve, d'accord? Il sauve. Le reste, comme toi, comme elle, comme toi, les كفار. Il est resté, après Yagour, il va manger. Eux, c'est il va manger, d'accord? Le repas تاعهم هذوك، انتوما ال repas تاع جوج. ال repas. شنو ال repas؟ Bon appétit. D'accord? غياكلوا ومن بعد la fin du monde. ومن بعد la fin du monde. Après, تخرج الدابه هذه، الدابه هذه. Voilà, merci. Chapeau كي جا عليا بال moustache ولا هذه الزوم. عاودي عاودي، شوف شوف شوف، regarde ال chapeau, regarde, regarde, regarde ال chapeau, regarde، شوف شوف الشابو الزوم. Qu'est-ce qu'il y a? انت تحوس على السبع، اسمعني. Après le jour du jugement, d'accord خويا, le jour du jugement, tu vas voir. Moi, c'est ça ce que. Voilà. Et شفت. Vas-y. وانت دوك تقول لي انت est-ce que راك معايا ولا لا؟ الاسلام مليح ولا لا؟ الاسلام فيه الصلاه، فيه الحج، فيه رمضان. انت رمضان كي تسالك في رمضان؟ احكي لي. سقسي هذه ناديه هذه اللي تحت en français. Nadia, tu fais quoi dans Ramadan? Tu peux répondre à la question? J'ai pas entendu. اي خلاص، يعني هبطتك. هي salut Maïssa, si tu veux monter, tu peux monter encore une fois. يا ميهوب. Oui. كنت حاب ندير له غنيه juste بدايه الغنيه، ما على باليش est-ce que تجوز la musique, juste un début، ماشي زعما ندير غنيه كبيره ولا. Pas de souci, pas de souci, putain. ها نديرها هذه برك ونسكت، ها باش c'est des souvenirs, la génération تاعي كي كانوا صغار هكذا. رغيف عجيب يحب الحياة بشكل غريب، فهيا نرى. رغيف عجيب له أصدقاء يضحون. خلاص، هذا ما كان. استغفر الله، oh putain, اوف، ما تبدعك يا رب. L'antitriste, يا ربك, c'est une découverte. L'antitriste. انا قتلني بها هذه. Je pleure, j'en peux plus. Franchement. Il m'a tué. Il m'a mis une crampe aux abdos. J'avais mal, j'avais une crampe aux abdos. J'avais mal au ventre. Eh, c'est l'effort qui compte, hein. Ah, Salut Maïssa, bonsoir. Bonsoir, ça va? Ça va très bien. Super. أنا طلعت لقيت الدنيا مقلبة. طلعتي معنا avant ولا c'est la première fois? Non, c'est la première fois. سيت نفهم واش كان يحكي حبيبنا, mais j'ai rien pigé. وعندك بزاف تعرفينا؟ نشوفكم de temps en temps, oui, نتبع شوية. J'essaye de comprendre un petit peu votre logique. علاه كنتو تمنيكو به مسكين؟ معليش، قارعين نهضروا معاه. ايه. انا حبيت en fait انا حابة نسقسي une question genre les personnes qui, bon là je suis croyante hein. Croyante pratiquante الحمد لله. Musulman. Bien sûr musulmane الحمد لله. و en fait j'ai juste une question pour les personnes اللي كانوا يتمسخروا بالشهادة ولا يتمسخروا ب des trucs liés à notre religion. Genre, est-ce que, enfin, dans le cas où tout est vrai, en fait, parmi les participants, ما على باليش شكون معليش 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 ما شوفي، غادي نقول لك من بعد كي تخرجي من عندنا، كي تخرجي دخلي في جوجل، كتبي ريهان باسكال، le pari de Pascal, voilà، كتبي le pari de Pascal ومن بعد غادي تلقاي يعني كما يقولوا، bon، ما كاش سؤال غبي، mais هذا سؤال غبي، c'est une question. الا متو من بعد c'est vrai وغادي نلقاو عندنا الصح وكلش، غادي تحوسي parce que franchement مانيش عارف، انا كرهت من هذا الجواب. Ah non, c'est pas la question que j'allais poser. Vas-y, vas-y، واش حبيت تحوس؟ Ah, chacun est, ومن بعد chacun كيما يقولوا est responsable par rapport à ses dires. Mais en fait, et juste la réflexion d'avoir un certain, كيما يقولوا, un certain respect par rapport aux musulmans. C'est شغل ما باش نلحقوا نحتقروا هكذايا. C'est quoi le respect؟ خلينا نروحوا حبه حبه. تطيح بالدين par exemple. كيما هذا كان يقولنا، هذا واحد السيد كان يقولنا انتم ملحدين نجس، est-ce que هذا سبان ولا ماشي سبان؟ لا لا، ils ont pas le droit. Ils ont pas le droit. Bien sûr que سبان, bien sûr. C'est معليش، واللي يقول هذا الكلام ماشي مربي؟ Bien sûr ماشي مربي. وكيف هذا بنادم، مراة ولا راجل ولا كبير. Quel que soit musulman ولا chrétien ولا يهودي. الله نتاعك تعبدية، اللي تعبدية انت، ويقول لك انما المشركون نجس، فمو خمج. Bah écoute, qu'est-ce que tu veux que je te dise؟ أنا باش نقول لك je نعرف الدين à 100%، ما نعرفش الدين à 100%. تعرفي الدين وما تعرفيش، كاين آية يقول لك إنما المشركون نجس، وأنا درت معك تسلسل منطقي، درنا منهجية باللي ما كاش واحد، أي واحد يقول باللي هذا نجس c'est فمو خامج. La question تاعي، est-ce que الله فمو خامج كي قال هذه الآية؟ حاشا ولله، حاشا ولله. Bah explique madame، parce que راكي تعفسي على la logique برجليك، بصدرك، بنيفك، بعينك، allez. ماشي، ما هذه c'est une logique humaine، انت راك تهضر على la logique divine. المنطق يعني الله الالهي. انا سقسيتك plusieurs fois، يعني الله عنده الحق يسب؟ الله ما يسبش. انا قلت لك في ايه قرانية يسب انا مشرك، يقول لي انت نجس، يعني كيفاش الله عنده الحق يسب؟ الله عنده حق عليه. خلوا الله à côté، خلوا الله à côté، parce que خلق البطاطا، خلق الزروديه، خلق اللفت، alors عنده الحق يقطعهم كما يحب. Pourtant c'est du n'importe quoi، ماشي de la logique, la rationalité، ما يقولش واحد، mais je sais بلي الخوف. صح، نتايا اصلا Attends, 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 je termine ma phrase. Est-ce que الرسول عنده الحق يسب ولا ما عندوش؟ Mais بصح نتايا راك تهضر على Est-ce que الرسول عنده الحق يسب ولا ما عندوش؟ Bon, est-ce que الرسول ما عندوش، لا، ما عندوش الحق يسب، وماشي سبان. Est-ce que t'es amazigh؟ Je suis amazigh، قبيليه. Est-ce que t'es fière d'être amazigh؟ Bien sûr que je suis fière d'être amazigh algérienne. OK، واش رايك كون نقول لك باللي الرسول يقول لك، puisque انت amazigh fière، يقول لك الرسول في حديث صحيح، يقول لك روحي مصي القضيب تاع باباك؟ استغفر الله، واش هاد الهضرة؟ منين جبتوا هادي؟ عضي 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 بسنانك. Mais هنايا ميهوب a été diplomate شوية، il a fait un euphémisme. C'est-à-dire ما قالش الكلمة هذيك اللي قالك الرسول باللي لازم تقولها، أعظوه أبيه ولا تكنوا. ولا تكنوا معناتها ما لازمش تستخدم القضيب ولا الهن، لازم تستخدم الكلمة بالزين والباء. هذا هو اللي قال الرسول. Mais بصح شكون يثبت لك بلي هذا الحديث صحيح؟ شكون اللي يثبت لك؟ En fait, في la religion تاعنا, ça bon, je souligne hein, mais je suis pas 100% savante في الدين تاعنا، mais بصح شكون يضمن لك بلي هذا الحديث صحيح؟ انا وحده متيقنه بلي كاع واش مكتوب، tout ce qui est écrit على la religion، على الرسول، tout ce qui s'est passé avant، راني متيقنه بلي ماشي à 100% صحيح. Est-ce que ربي وحال الرسول؟ اسمح لي، est-ce que ربي وحال الرسول؟ ها. ايه، وحال الرسول على حسب ما جا في القران. OK، وين وحال الرسول؟ في غار حراء؟ Bien sûr, oui. OK، كنتي معاه؟ ما كنتش معاه، ما كيف عرفتي؟ قولي لي. Non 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 non، استنى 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 باش نتفاهموا. Non، قولي لي كيف عرفتي، قولي لي كيف عرفتي، قولي لي كيف عرفتي. انا ما رانيش قولي لي كيفاه. Non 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 non، خليني ما نخليكش، ما نخليكش، ما نخليكش، جاوبيني كيف عرفتي. هذا c'est كيما يقولوا، استنى باش نفهمك باش ما تحبسنيش. هذه c'est ma conviction personnelle. انت ta conviction personnelle، انا مانيش نهضر على ta conviction، انا je ne veux pas لك l'information. تقدري تركزي معاهم، ما تروحيش للتنافر المعرفي، سمعي واش يقول، كيفاش لحقت لك l'information؟ ميهوب، معليش دقيقه، نعطيك une phrase، نقول لك حاجه. ما تعطينيش، ما تعطيني والو، كيفاش لحقاتك؟ بصح ما راكش قاعد تخليني نهضر. Bon, je répète ma question encore une fois، كيف باش تفهمي، parce que راكي تيري برك، كيفاش لحقتك madame، s'il te plaît، كيفاش لحقتك l'information باللي كاين سيد اللي كيتامن به باللي كان في غار حراء وجاب هاد؟ كيفاش لحقتك l'information؟ Bah, les connaissances تاعي في الدين، على حسب ما قريت في القرآن، على حسب ما قريت في الشريعة. يعني مكتوبة في القرآن باللي اما على باليش. ما مكتوباش في القران؟ لا لا، ما على باليش اذا مكتوبه، مانيش نقول لك مكتوبه. اني نزيد نقول لك باللي انا je ne veux te convaincre en rien et je m'en fous، chacun ses convictions. Écoute avec moi, écoute avec moi. انا نقول لك برك il faut juste rester dans le respect، هذا ما كان. S'il te plaît، راح ندير الشيخ العثيمين، واحد l'un des plus grands savants في العالم الاسلامي كله، هذو 200 سنة تاليه، واحد من اكبر واللي modéré par rapport العلماء الاخرين، هذا هو ال modéré كاع فيهم، اللي زعما كيف يقولوا لين، qui est pas dur، qui est pas سلفي، qui est pas. سمعي مليح، وهذا معترف به. ديري، سمعي واش يقول مليح، s'il te plaît، essaye باش ت concentrer معاه. Vas-y. دقيقه، دوك يبدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه بهني أبيه ولا تكلموا. ما معنى هذا الحديث وهل هو صحيح؟ نعم. علما أن الألباني قال رواه الترمذي وأحمد. هو صحيح، ومعنى تعزى بعزاء الجاهلية يعني افتخر بالحسب والنسب، لأن التعزية بمعنى التقوية. وقول عرضه بهني أبيه ولا تكمل، يعني ذكر أبيه، يعني قولوا له عض ذكر أبيك. واضح؟ وأن يقوله باسمه المعروف عند العوام. Voilà، قل له. يعني انا ما نسمعش، انا هاد شيوخه هادو كاع ما نسمع لهمش، ما نكذبش عليك. Justement، هذه مدام، هذه الشيوخ هادو، هذه تاع غار حراء اللي وصلتك، parce que هذا الشيخ هذا، parce que انا نقول لك، parce que ما على بالكش كاع واش ندير. الشيخ هذا ما يفتيش من راسو، ما يجيبش حاجة من راسو، parce que ممنوع عليه، parce que انت سمعتي كلامك يتعودي فيه، اللي عجبك خديتي به، بصح اللي ما عجبكش، اللي قاسي كيما تاع الله يسب. Parce que نقدر نعطيك واحد الايات، الله يقول لوليد بن المغيرة في ايه قرانيه، يقول له روح انت يا متكبر ولد القحبه، dans verset coranique. لا لا، معليش، ما نحب ما نقولوش كلام. لا، الله يقولها مدام في القران، سورة القلم 13: عتل بعد ذلك زنيم. كي تروحي عند ابن كثير تشوفي التفسير تاعها، يقول له انت متكبر ولد القحبه. الله يقولها في ايه قرانيه. Parce que انت ما تعرفيش العربيه، قالوا لك بلي العربية وكذا وكذا وكذا. وهذه غير هذه، يسب اليهود يقول لهم انتم كلاب تلهثوا كالكلب، يسب المسيحيين واليهود يقول لهم انتم كالحمير، يقول لهم انتم كالحمير تحملوا اسفار كالحمير، يتنمر على les handicapés يقول لهم صم بكم عمي. Madame، parce que ما تعرفيش القران، هذا ما كان. Parce que السب اللي في القران تخلعي، هذا c'est pour ça كي قلنا لك الرسول قال هذا الكلام نخلعي. عائشة رضي الله عنها تروي، ام المؤمنين، في اصح حديث، تقول لك جاءه رجلان فسبهما ولعنهما. Voilà le prophète. Parce que ما تعرفيش مدام، هذا ما كان. سمعتي ونيتي d'accord، شفتي الدين كيفاش يدير الراس تاع البنادم. Salut، شوفي الدين كيفاش يدير العقل تاع الانسان intelligent. تلقاه انسان intelligent كيما انت مايسه وكلش، mais une fois يدخل في ال tunnel تاع الدين يولي كيما الغريان الصغير، يولي جاهل، يولي يدافع على حاجة. معليش نكمل الجملة من بعد. يولي يدافع على حاجة، يولي défend l'indéfendable، parce qu'on était d'accord باللي السب ماشي مليح. une fois قلت لك الله يسب في ايه، سمعي مليحة، ما تحتاجيش اللغة العربية، تقدري تكوني كيما انت قبيليه ولا شاوي ولا يعرف غير شوية عربية يفهمها. انما المشركون نجس، le Dieu qui insulte. جاتك كي قلتي le Dieu، قلتي non c'est divin ولا l'humanité. Normalement le Dieu هو l'exemple تاعنا، normalement هو خالق الكون، هو اللي خلق البشر، ما يسبهمش. البشر être humain كيسب on comprend parce que c'est un être humain، يغلط، يقدر يغلط، هذا هو la logique. Un être humain oui، parce qu'on est des êtres humains. ما يسختي انا ما نسبش الناس، 99% ما نسبش في ال live تاعك، تشوف يضلوا يسبوا فيا، قبيلات كانوا يسبوا لي فيما ما نسبش، mais je peux نقدر نغلط des fois على خطره parce que je suis un être humain. Mais الله والرسول خير خلق ما يغلطوش. بصح القران معمر سبان والحديث معمر سبان مدام، وتقولي normal justifier parce que c'est un divin، c'est on l'accepte. T'acceptes parce que tu es manipulée، parce que tu es endoctrinée، c'est tout. راكي خايفة من عذاب القبر، راكي خايفة من خرافه وهم، c'est tout، c'est tout ma chère. Vas-y وسمحي لي مايسا. حبيت بك. Bon، راني نشوف chaque، كيما يقولوا كل واحد راهو عنده ses propres convictions. Enfin انا طلعت هكذا بركا، c'était pas curiosité. Est-ce que toi tu respectes، انا j'étais un musulman، j'ai quitté l'islam، est-ce que tu respectes ça؟ Tu respectes ça؟ انا je respecte tout le monde. Est-ce que tu acceptes ça؟ Est-ce que j'accepte؟ J'ai aucun droit envers autrui. Merci، merci، يعطيك الصحة. هذا ما كان. سمعي مليح، سمعي واش قلتي دروك وسمعي مليح. غادي انا بلا ربي غير غادي نرجعك، شوفي غادي نرجعك، كنتي يعني humaniste، غادي نرجعك كيفاش يقولوا وحش. سمعي مليح واش نقول لك مدام. في الاسلام، في القران، في السنة والاجماع، كاين حديثين صحيحين تاع الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك من بدل دينه فاقتلوه. كاين حديث اخر يقول لك لا يحل دم امرئ مسلم يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله الا لثلاث: الزاني المحصن، التارك لدينه المفارق للجماعه، والنفس بالنفس. وكاين اجماع باللي انا ميهوب un musulman في الشريعة الاسلامية كي يخرج من الاسلام، كاين سورة التوبة رقم 5 في القران، واحد كي يخرج من الاسلام عنده 3 jours، الا ما رجعش للاسلام يقتل ويسموه حد الردة. شوف كاين في القران المصدر الاول première source، deuxième source في السنه، troisième source في ال consensus في الاجماع. مدام شكون اللي عنده الحق، الله ولا مايسا؟ الله. ميرسي. هيا بسلامة، على خير. شفتوا كيفاش رجعتها وحش؟ قالت لك t'es libre دير واش حبيت، mais انا كافر رجعتها وحش. Voilà. Non ما رجعتهاش وحش، c'est parce que معليش. كاين غير قيدينا، ربما كيفهمها والو، لازم كي تقراي شوية تروحي المدرسة تقراي شوية la logique باش تفهمي. Bien sûr رجعتها وحش parce que كانت انسانيه، قالت لك انا واحد يبدل دينه ما نقتلوش، قلت لك je suis pas d'accord. واحد ي change sa religion c'est la liberté، mais une fois j'ai dit que الله il dit ça، le prophète il dit ça، elle a changé ça، ولات وحش. وانت كافر ميهوبه، انت كافر ورديتها هكا، واش يدير الامام؟ واش يدير المسلم؟ واحد امام مسلم كيفاش يردها؟ تشوفوا انا كافر كيفاش رديتها، شفتوا طلعت بالانسانية. هي هذيك انايا ما حبش نقتلك ميهوبه، بصح ربي حاب وانا ما نقدر ندير والو ميهوب، الله غالب، ربي اللي حاب يقتلك ماشي انايا، وما عنديش اشكال اذا قالها ربي donc عنده الحق. انا je pense هذه هي la définition تاع l'hypocrisie. J'aime pas juger les gens، mais هذه نقولها c'est vraiment la définition تاع النفاق. C'est-à-dire انا ما نحبش نقتلك، بصح ربي قال باللي هو قال لك باللي لازم تموت، بصح ما عنديش اشكال puisque ربي قالها هو عنده الحق. Donc اسمح لي يا ميهوبه راح تموت، mais ماشي la faute تاعي. T'as compris Nadia, qu'est-ce que j'ai fait avec elle؟ Je sais pas si t'as compris. Bah, disons que tu as mélangé l'arabe et le français, j'ai un peu compris, ouais. Bah, elle a dit que je suis libre. Si j'ai choisi l'islam ou notre religion, je fais ce que je veux et elle respecte ça. Mais une fois j'ai utilisé l'autorité. religieux, elle a changé sa vie. Bien sûr, elle est avec la décision de Allah et le prophète. Tu vois? Et moi, je suis كافر, je suis un apostat et il a fait ça avec elle. Tu te rends compte si c'était un imam ou c'était un cheikh. الحمد لله. Oui, Emma 4. حبيت برك نسلم عليكم ونقول لكم بلي انا تاني كافره من بلاد الكفار وارتديت على الاسلام واني نستنى في القتل. استغفر الله. Merci Emma. Je t'aime, يعطيكم الصحة، merci. انا تاني je t'aime ma chère, merci. Oui, بوشاخور. مرحبا بكم. مرحبا خويا. يا chérie. عندي مداخلة هكذا. Mon amour. وشنو هذه؟ شكون اللي قاعد يهضر؟ C'est qui qui parle? الكلب الاسود يا ربك، الكلب الاسود. Non, non, non. استغفر الله العظيم. اه deux chiens noirs، استغفر الله. اه زوج. Deux noirs, c'est grave là. يعني اللي راه يصلي الجهة تاع التيك توك راه عنده زوج نواقض تاع الصلاة، ها هاو عندك زوج. تقطع له الصلاة aller-retour. هي خلاص قتلو. تفضل سي بوشاقر. كانت la caméra هذيك tout à l'heure لو كانوا ثلاثة، الثلاثة متوفرين. Oui. ممكن مداخله؟ Oui. الاخ، نحسب النصوص اللي قاعد تستشهد بها ما كانش فيها اجماع في المسالة نتاع حد الردة وقتل المشرك المرتد، عفوا. معليش، بلا ما نروحوا للاجماع، الرسول قال هذا الشيء ولا ما قالوش؟ الرسول قالوا في حاله الحرب. وتفضل اعطيني شكون اللي قال بي في حاله الحرب، بزاف من العلماء اللي قالوها. تفضل اعطيني شكون اللي قالوا. Par exemple عندي فتوى ابن باز قدامي هنايا. ما يهمنيش انا درك باش انت تاكد، باش تخدم مصلحتك تقول لي قال بن باز، انا نقول لك اعطيني، ما اعطيني انت، انا اعطيتك قلت لك ابن باز، نعطيك الفتوى رقم ابن باز يستدل بالايه القرانية 5، يستدل بالحديثين تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. يا اخي اسمح لي، حنايا قول بن باز ما يهمنيش واش قلت، اعطيني الاستدلال تاعك. خلي ابن باز ضربوا على الاخر. Bien sûr العلامة ابن باز، العالم يؤخذ به، معليش، يؤخذ بالعالم اذا استدل لنا بالمصدر الاول والثاني يؤخذ بكلامه، معليش، ما ناخذوش به نضربوه في الحيط. تفضل اعطينا الاستدلال تاعك. يا اخي، بن باز يمثل الطائفة السلفية والطائفة السلفية معليش، ما يهمنيش، اعطيني الاستدلال تاعك، تخليك من بن باز ما ناخذوش به. هاني جايك. وبن باز يمثل 3% من المسلمين في العالم مثلا. من قال هذا؟ من قال مثل 3%؟ السلفيين، شحال يمثلوا السلفيين في معليش، اعطيني من قال انه ابن باز يمثل السلفيين 3%، تفضل. لا لا، انا قلت لك السلفيين يمثلون 3%. اعطيني باللي ما قلتليش، اعطيني باللي ابن باز يمثل 3%، مين جبت هذه المعلومات؟ يا اخي، كي تحسب السلفيين في اي مجتمع. معليش، جيب لي باللي ابن باز، من قال ان ابن باز يمثل 3%، تفضل. عدنان ابراهيم قال السلفيون يمثلون 3%. قود علي عدنان ابراهيم، عندي فقط اهل السنة والجماعه. انا نحكي مع الناس اللي يتبعوا عدنان ابراهيم. عدنان ابراهيم كافر، كيفه عدنان ابراهيم؟ قود هذا، ها ميهوب طاحت بها. Oui، عدنان ابراهيم قال لك سلفي. ابن باز يمثل 1.5 مليار مسلم يعملوا بالطائفه نتاعو ويتبع مذهب معترف به. روح نتبع عدنان ابراهيم اللي يمثل 0.0000001%. يا ربك، اذا supposons مثل 3%، mais عدنان ابراهيم كيفاش انت تستدل بواحد يمثل 0.00000000000%، تستدل به ضد واحد مثل 3%؟ Supposons كلامك صحيح. يا ربك، عدنان ابراهيم يمشي رمك عليا. عدنان ابراهيم خويا، انا نناقش فقط اهل السنة والجماعه. روح، كاين live تاع السلفيين à droite فيه بزاف ناس، قول لهم، روح قول لهم اودي نتوما الكلام تاعكم خطا وعندك الحق، mais pas chez nous خويا. حنا كفار، حنا ما نامنوا لا بن باز، لا بعدنان ابراهيم، لا بالقران، لا بالسنه، لا بولو. حنا فقط نستدل على نصوص اهل السنة والجماعه. On s'en fout تاع عدنان ابراهيم. ها بقات لي هذا، ما بقى لي غير ما ولا ونسمع لعدنان ابراهيم. هذا ما بقى لي حال live باش نسمع واحد كافر كيما انا. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام. جزائري وأفتخر، وعايش في فرنسا، وكان عايش في مارسيل. أنت وين سام؟ سام سام ما طالب طالع شيك. بوشاقر ما نطلعش انا، فقط نناقش اهل السنة والجماعة اخويا، ما نطلعش. عدنان ابراهيم ماهوش من اهل السنة والجماعة، مادام ما دومونديش روح عند اهل السنة والجماعة، مسكينه جديدة. اسماعيل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. انت دابا من اهل السنة والجماعة؟ شنو هذا يطلع يقول لنا السلام ويروح؟ جزائري وافتخر وطلع وجد روحه. السلام عليكم. اسمع، والله بنت حكايتك على بالك، بنت حكايتك من الاخر كاع. نهار اللي تموت، اسمعني، انا ما نطيح لك ما والو وما نسبك ما والو. نهار اللي تموت ومن بعد تعرف بزاف صوالح، كي تموت وتروح يدفنوك في القبر، من بعد تعرف بزاف صوالح. سكرة الموت. اضحك. ما تهدرش معايا، ما هدرتش معاك يا اسمك. انا نهضر سكرة الموت باش نخوف ميهوب باش يولي مسلم. سكرة الموت نفكرو. سكرة الموت ولا سكرة الموت. اسمعني، هذا اللي راه داير فيديو راني نكذب. انا نعرفو غاية الغاية، هذا غير ديزاني خاطشي انا تيارتي ويعرف تيارت. اسمعني، هذا شغل هذا الدراما اللي كنتم ديروا فيها هذه، تضربوا في العقيدة، مازال فهمنا. عجبت لك الشريعة شوية. راح هذا ثاني يعرفني، سمعته قال لك نعرف ميهوب. والله بزاف يعرفوني يا ربك. لا انت تعرف تيارت، alors هو يعرفك automatiquement. OK. بزاف اللي يجي يقول لك نعرف ميهوب غاية، يقول لك انا متموشف نعرف ميهوب، واحد متلمسان نعرف ميهوب. كاع الناس ولا تعرفني وانا ما عرفت واحد. خسارة ولا لا خسارة. هذاك فوبيس راه مازالو مضروب على هناء يا رب. تفضلي. او زاد دار فيديو رابع ولا مش عارف خامس، وراه كان غير يهضر عليها وانايا ما حبش كاع يذكرني. oui بيبي بيبي بيتا مت بالضحك انايا. سخنوا لك الفرفاره ساطون، والله العظيم انا مت بالضحك عليك. انا قارع فيك غير انت باش تقسيم على محمد ولا تقسيم على الله يا دين ربي وتقسيم على سكر. non عجبني واسمو تمرمدهم منا وتروح منا. عجبني مليحة خطره تهبط واسمو تهبط ال niveau يطلع ال moral. mais bon كي يكون نعيط بزاف c'est pas ça. mais ضحكنا يا ربك. l'anti-triste c'était la meilleure. l'anti-triste هذه نديرها pseudo، هذه راح نديرها pseudo l'anti-triste. كون شفت وقال ما كنتش معنا la dernière، كون كنت معنا la dernière ما كانش كان يحكي لنا صح وكلش، كيفاش تجي هذا الدابة وكيفاش تروح للارض الاخرى السابعة وعندهم تكنولوجيا اكثر منا ويفوتوا على هذاك الجليد وكلش، وعباك صحة كان تقريبا يبكي ويحكي فيها وكلش. واحد même واحد مسلم خلع قال له بهدلتنا، طلع واحد مسلم قال له بهدلتنا يا رب. عبدي انا حبيتك تقسي على هاد الصوالح تلعبها le sérieux، كان مسكين الله مش غير هو انا هذا والله. انا تعجب لي كي نهبط ونطلع، فهمت كيفاه شغل. non mais شوية هكذا un moment بعد خلاص كي ولات العياط ما mais هذيك تاع l'anti-triste c'est la meilleure، vraiment c'est la meilleure تاع l'anti-triste، ما كنتش كاع نستناها. Il a failli nous tuer de rire. استغفر الله واتوب اليه. ايا anti-triste. Qu'est-ce que vous connaissez dans... احنا نعرفوا. Je peux mentir mais bien sûr. Bien sûr ma chère. Bien sûr. كي منيتك كيفاش تسمع الماء. oui جابرييل. جابرييل. قبيس. Salut بنت الجنة ma chère، واش راكي؟ Bonsoir tout le monde. Salut ma chère، واش راكي ça va؟ Bonsoir. راك ميهوب. Mina, Satan, j'ai jamais eu l'occasion de lui parler. Donc je profite pour lui dire je t'aime beaucoup, Satan. Ah, voilà, tu as fait ma journée, مالا. خلاص, يعطيك الصحة. Ah, merci beaucoup. واش نقول لك، ça me touche beaucoup. Et puis, شحال نحبوك كي انا كي mon mari نموت عليك. Bonjour, j'espère راه يسمع فينا. Merci ثاني لهو. واش نقول لكم، en tout cas, je suis touché. Merci. Il est à côté, bon, il nous écoute. Mais حبيت برك نقول لك ما نطولش، ما نكاسيلكش le rythme كيما تقول نتايا. هذاك هاد الحكايه تاع الجدار الجليدي et tout. انا ce que j'ai remarqué, c'est depuis la sortie تاع Game of Thrones الغاشي ولا يهضر عليها. Mais avant, il y avait pas ça. Oui, je sais pas. Non, هي قديمه شويه، ما نهضروا la vérité، و surtout كي كاين حاجه اللي تخلي بزاف ناس تزيد تشك، parce que كاين des stations تماك، parce que حنا نعرفوها très très bien النرويجيا، parce que كاينه station نرويجيا تماك وعندنا واحد ال prince يروح ليها chaque année وكلش. كاينه station تماك وين فيها les Américains، فيها كاين des pays، je pense pas كاين des pays musulmans Satan، je pense كاين الامارات وقيله اللي عندها quelques officiers تماك. Alors هذه غير يكون ثم اللي يقدر هو السعوديه والامارات، ما ظنيتش تكون بلاد واحده اخرى يعني اللي قادره دير. Mais كاين غير à mon avis les pays تاع l'Europe، ال Japon بالك، les Chinois، Américains. La Russie، كاين هادو غير les pays، je pense كاين الامارات وقيله عندها un officier ولا زوج اللي تماك. Alors وهي c'était juste pour les milieux باش يغاردو ال milieu كلش. Alors هذه زادت لهم في الشك نتاعهم، بلي regarde, y a une station là-bas وما يخلوش الناس يفوتوا وما يخلوش يديروا، هذه زادت شويه في الشك. وزيد هاد les vidéos كلش تاع واحد كان امريكاني راح تماك وجا حكى لهم وقال لهم بلي كاين حضاره وكلش، ويا سيدي juste un quelqu'un اللي دار فيديو باش يدير publicité وحشاها لبزاف ناس، و surtout هاد المتدينين وكلش هي لقاوها هذه تاع الجدار. Y a beaucoup de gens اللي يقولوها voilà علاه راهم دايرين voilà. Oh, j'ai une proposition. Bon, je ne sais pas. كيما اللي هذيك la vidéo اللي دارها فوبوس البارح على le live تاعكم البارح مع هنا. C'est une publicité. Moi personnellement, j'ai écrit ton truc, ton nom في les commentaires تاعو. هكذا الناس يعرفوا تاني مع من نهضر، ماشي غير مع هنا. Et voilà. Oui, bien sûr، هو ما دارش كاع، ما هدرش عليا ولا نتاعي، parce que هو ماشي ما هدرش عليا parce que ما حبش. هو اني قلت لكم الخوف، صرا له كيما فوبيا، كيما رغيس، كيما بزاف واحد اخرين، التهديد والخوف وكلش، وقت تعرفي ال followers بزاف صوالح يخافوا عليهم. C'est pour ça راه هدر عليها، je pense هدر عليها 3 fois ولا 4 fois، ودوك كان يهضر عليها كاع في ال live. Mais انا ما حبش يهضر parce que على بالو، راه déjà سمع واش قال اوبيرا كيهضر عليا وهذاك l'Algérien كيفاش يسموه هذاك اللي يدير les conneries، انستينا، كيهضر عليا قال لهم ما يروحوش عنده راهم يديروا له في publicité كلش. Alors هو يعرف هاد الصوالح، c'est pour ça خاف. Mais انا غادي نحطها في اليوتيوب وغادي نعاود نحطها ثاني في تيك توك ونعطيها الناس، déjà راهم بارطاجيوها. Aussi, Mihoub, قبيلة شفتك un peu découragé au début تاع le live. Ne te décourage pas, hein. Franchement, شوف كاين des trucs اللي راهم صاريين en Algérie انت ماكش جايب بهم خبر. Moi personnellement, là où je travaille, c'est un milieu un peu sensible. Et انا j'ai jamais imaginé que زعما يجي نهار وين هكا نقدر نعرف une personne، كنت دايره روحي غير انايا اللي برك لا دينيه في هذاك le milieu. Au fait, petit à petit, il y a une collègue قاعدين نقصروا هكذايا، كل نهار نسي genre نقصر معاها هكا، ودخلت. كيما تقول نتايا ما يدخلوش معاكم، ما تهضروش عليه، ما تهضروش. Mais une fois تهضر لك في الدين et tout، بدينا نتناقشوا هكذا. من بعد صارحتني، قالت لي شوفي، قالت لي ما نكذبش عليك، قالت لي le fait لي انا le jour بديت نشك هكذايا، قالت لي انا كاين واحد الايه دوختني تاع هذيك تاع ان امراة مؤمنة وهبت نفسها للرسول elle était vraiment choquée. Et depuis ما قاعدين نهضروا هكذايا et tout، هي تبع beaucoup plus ماريا. Donc il y a des gens qui اللي راهم يسويفيو في الخفاء وبداو يفطنوا. Donc ne te décourage surtout pas. Tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir. هذا واش حبيت نقول لك. Oui, bien sûr, je le sais, mais Régis, des fois, c'est franchement, je sais pas, il faut. أنا ما نكذبش عليك، أنا الحاجة اللي راهي اللي des fois تخليني شوية نولي راني justement راني نشوف في هذا الأمل وهاد l'occasion اللي راهي عندنا، parce que راهي عندنا واحد l'occasion unique، ما نكذبش عليك. Il faut profiter هاد l'occasion هذه قبل ما تصرا كاش حاجة ولا يوقع كاش حاجة ولا، parce que التغيير دروك راه يتمشى وكل. C'est pour ça انا j'encourage كاع les gens اللي يقدروا، كل واحد بالطريقة نتاعو. C'est juste ça, parce que je vois بلي، ما نكذبش عليك، انا je vois بلي بالك ال concentration تاعنا هادو اليوم تبدلت les derniers mois sur les lives en français. بزاف صوالح les gens ils sont libres يديروا واش يحبوا، mais ما نكذبش عليك، انا toujours نخدم بلي وعندي دائما عندي اهداف كي نخدم حاجة ولا y a des buts، و les buts نتاوعي pour le moment كان au moins يكونوا بزاف des Algériens, des lives algériens. Je suis content, mais ماذا بيا لو كانوا des lives جزائريين يهضروا بالجزائريه. انا مانيش contre صوالح اخرين، بالعكس انا قلتها، كاع les lives en anglais, en espagnol, en français، كلش هادو كاع يعاونوا من قريب ولا من بعيد. Mais انا comme je suis quelqu'un qui est algérien وراني حاب تغيير في الجزائر وعندنا بزاف الغاشي في الجزائر، j'aurais bien aimé كانوا des dizaines تاع des lives اللي فيهم des centaines, parce que ما نقدروش غير احنا les mêmes اشخاص، انا، امينه، ساطون، جاك، ولا ماشي كيما امينه، جاك راهم moins concentrés français، ماريا parce que هاد الناس هادو تعتمد عليهم، يجي نهار يعياو. Il faut des jeunes وكلش، une génération. On espère بالك نحو هاد الخوف هذا. Je sais بلي كاين ناس بزاف راهم حابين، mais راهم بالك خايفين وكلش. نتمنى انه يتنحى شوية هذا الخوف هذا. والخوف ما sais pas، الخوف ما يتنحاش كيما la liberté. La liberté ما تتمتش والديمقراطية ما تتعطاش. On est obligé باش نديرو حنايا نخدمو باش تجي هذا. C'est pour ça هذا، وما هي سهله، ما نكذبش عليك، c'est très difficile, c'est fatigant, mais كي نسمع les histoires كيما تاعك اللي حكيتيها دروك على صاحبتك ولا على الناس اللي يطلعوا عنا، bien sûr واحد يفرح. On sait بلي درنا des miracles, mais est-ce que c'est suffisant? Je sais pas, on pose des questions, mais ما نكذبوش على روحنا كي نشوفوا النتائج. احنا غير كتعرفي احنا ماناش بالك انا عندنا اهداف اللي la majorité يشوفوها مستحيله. انا ما نكذبش عليك، انا هذه الفرصة اللي تشوف فيها، لو كان زعما كاع نديرو يد في يد ونخدمو، اني متاكد باللي في عامين ثلاثة نطيحوا هاد جدار الخوف. Exactement, chacun sa manière. Donc voilà, اللي يقدر يدير حاجة يدير حاجة. يا لو كان avec une discussion, avec l'essentiel. انا خليهم يكونوا مسلمين، l'essentiel ما يدخلوش روحهم فينا، هذا ما كان، ما يدخلوش روحهم وكل واحد يكون libre في حياته، في بلاده surtout. هذه هي، c'est tout, voilà. Une minute برك، هاك قول لهم كاش عفسه. Bonsoir عليكم. Salut. L'antitriste، انت هو l'antitriste بيهم، والله غير انت هو l'antitriste يا جدك. السليب تاعك كيفاش منشورين partout. الله يعطيك الصحة، باك courage courage باش دير هكذا، على بالك. الله يعطيك الصحة يا ميهوب، شابو. ماشي courage، سماطة، صامتين حنايا. والله غير courage، عندك واحد ال courage يكسر الحجر، على بالك. اخويا ما نكذبش عليك، بصح heureusement نضحكوا شوية كيما اليوم وكل. حنا ما نقدروش نهضروا ميهوب، ما نقدروش، الله غالب، رانا في واحد البلاد راك تعرف، بلا ما نحكي لك ما تقدرش. انا هضرت مع صاحبي غير كيما عاداني ما ولا ما يهضرش معايا. حكيت له، قلت له هذا صاحبي هذا مرتو médecin. احكي ونقصروا نقصروا نقصروا. قلت له voilà voilà voilà، قلت له كاين واحد الايه في القران تقول لك يا ودي يخرج من الصلب والترائب. قلت له c'est quoi الصلب والترائب؟ قال لي ما على باليش. قلت له ça veut dire الصلب ça veut dire la colonne vertébrale، والترائب c'est la poitrine تاع la femme. قلت له est-ce que tu trouves ça logique؟ قال لي non راك غلط. جبت له التفسير. واش من التفسير؟ رحت كيما تقول لنا انت يا ذاك اسلام واب ولا اسمه، لقيت التفسير وريته له. قال لي non راهم غلطين. قال لي واش يقول ربي؟ هذيك هي. قلت له بصح هذه هي، ها يقولوا بلي يخرج من ظهرهم. لا زدنا تفسير واحد اخر باش امن. قال لي oui هذيك هي. قال لي يخرج من الظهر ويخرج من اسمه. قلت له c'est facile. قلت له عيط لمرتك 5 minutes تسقيلها، هي médecin تعرف les trucs هذا. ما حبش، insistit معاه insistit معاه insistit معاه، زقال مرتو عيط له. قال له le spermatozoïde وين يتكون؟ قالت له يتكون في les testicules. قال له ماشي في الظهر؟ قالت له ما عنده حتى علاقة في الظهر، ما عندوش. قالت له واش بيك واش بيك هبلت؟ coupa التليفون. هباك واش قال لي ميهوب؟ قال لي الله يخليني في جهلي. عباك قال لي هكذا brisani. راك متاكد باللي mais c'est juste réaction في ال début، 2 mois 3 mois، ومن بعد غادي يعيط لك؟ Non, à chaque fois on débat انا وياه. هو مسلم، راك شايف ليا من بالدابه يا من ب l'antitterroriste يا من بكلش. mais على بالك تخلي له شويه، pardon، لازم تخلي له شوية l'espace de temps en temps، ما لازمش تعصر فيه tout le temps، tu vois. De temps en temps يجي لك يهضر لك على sujet، بدل له ال sujet. ما لازمش تعصرو tout le temps tout le temps، parce que من بعد il va être sur la défensive. خليه شويه، خليه يفكر شوية وكلش، خطره على خطره ولاو الحاجة هذيك هضروا عليها. eh ben نقول لك حاجة يا pardon يا ساطون، ماشي انا اللي ن provoquer، هو اللي يجي provoquer ني à chaque fois يجي provoquer ني. بالك حاب يعرف. و à chaque fois ما نمدلوش حاجه، نمدلو toujours بالتفسير، كلش les trucs هذوك تاعهم، التفسير ديالهم. على بالك عندك الا هو يجي provoquer ك، c'est une occasion شابه. كي يجي provoquer ك قول له خليني من الدين، مانيش حاب نهضر في الدين، روح نروح نقصروا نشربوا قهوه، نحكوا شوية sport، نحكوا شوية مانيش عارف شنو نحكوا، وخليه خليه حتى كي يجيك الخطرة الجاية قول له OK انا ما حبيتش، mais راك حابة ما لا دروك روح نعطيك المعلومات. C'est une occasion شابه بزاف بزاف. Mais il faut comprendre باللي هاد الصوالح عبالك ماشي حنا كاع، حنا ماشي، انا راني نعرف هذه راهي مانيش عارف شحال، راني 30 عام مع هاد الدين. كاين ناس والله غير 30 عام راهم شاكين في الدين، وبالك كانوا قبلي ومازالهم مسلمين ومازالهم خايفين ويقولوا لي رانا عارفين باللي الاخرى ما قدرناش نديروا la décision parce que c'est difficile. شوف ميهوب، نحكي لك هذه à part ça، la dernière fois جاو la famille ديالي et tout كذا، ما تلاقينا mon père ma mère et tout كذا، تعشينا كيف كيف، نسيبي كان معانا، قعدنا نقصروا. وانا j'ai un père لي bouquine il bouquine، يقرا يقرا بزاف، يضل يقرا ويصلي. طرطقها لنا en direct en direct. Mon père عنده 78 ans، قالنا باللي هذا الدين كاع faux et voilà et voilà et voilà et voilà et voilà. و c'est que le problème قاري l'histoire وقاري قاري كاع les histoires. عنده واحد الكتابات تاع، عنده واحد صاحبو يشري لك les livres هذوك القدام et tout. Essentiel يقراو بزاف، وهو يهد يقراو، عندهم bibliothèque. En direct عباك بلي طلعت انا en direct، اختي paniqua ت و la tension طلعت لها. قالت له بصح علاش راك تصلي؟ قال لها c'est une habitude وخلاص هذا ماك. Oui لقى راحته، pas de souci، ما كاش مشكل كاع. L'essentiel ما ي déranger ش الناس، هذه هي الحاجه. Non, jamais ما ي déranger ش. Voilà, c'est ça. L'essentiel ça m'a fait plaisir. Ça fait plaisir، انا ما نهضرش. يعطيك الصحة يا ميهوب. ميرسي، يعطيكم الصحة يعطيك الصحة. Merci Mihoub, excellente soirée à tout le monde. يعطيكم الصحة على عايشك. رانا toujours معاك ها. وليت لنا addiction. Merci ma chère، على بالي باللي صدم صدم يا صدام وحنا معك للامام. ميرسي خويا، merci mon ami، يعطيك الصحة. ايا bon. بالك من l'antiterroriste. L'antiterroriste. صحة ساتا، هيا بسلامة، on vous aime, on vous aime. Bonne soirée. سلامة. ميهوب هاك شد. هيا ميرسي، يعطيكم الصحة. سلامة صح. اخويا مسكين. J'ai trouvé un nouveau truc grâce à ton live, Mehoub. Maintenant, je vais tout le temps dire et n'oubliez pas l'antitriste. يعطيك الصحة ميهوب. Salut. ديما معاك. Ça va? Ça va الحمد لله، انت؟ Très bien. هس la première fois تطلع معنا ولا؟ Ouais, la première fois. Voilà, je voulais juste dire que j'aimais beaucoup ce que tu faisais, Mihoub. Voilà. Toi, tu es apostat ou tu Moi, je suis chrétien. Tu es chrétien aujourd'hui? Ça fait un petit moment, ouais. Ah bon? Tu crois que Jésus-Christ est marché sur l'eau? Oui. Sérieux? L'antitriste. Oui, je crois en ça, oui. Tu crois aussi Mohamed, comment on dit, a volé sur un âne ولا مش كيفاش يقول؟ Ah non, je crois pas à ça. Pourquoi tu crois pas ça? Mais Je c'est la suis pas même chose. musulman. Je suis pas musulman. Comment tu crois que quelqu'un qui a marché sur l'eau? Comment ils ont fait pour détruire ton cerveau? Non, ils ont pas détruit mon cerveau, ça s'appelle des miracles. Moi, je crois en Miracle. miracles. Oui, c'est détruire, de croire à quelque chose comme ça, c'est... Tu sais que la situation des femmes dans la Bible, c'est la même chose qu'en islam. Peut-être qu'ils Non. ont... je sais pas si tu as lu la Bible ou pas, mais Ouais. la même chose Ouais. que la Bible. Mais toi, tu es d'origine algérienne ou marocain? En marocain. وتهدر المغربية؟ شوية. شوية. Ouais. الله أكبر. كيفاش حتى دخلت للمسيحية؟ عشان آمن بيشوع المسيح. Tu es converti ولا زدت مسيحي؟ Converti. شكون يحشاها لك؟ Je me suis renseigné, j'ai étudié, ça, et واش je crois. Étudié? Quelle est la situation des femmes, par exemple? تعرف باللي كاين les esclaves في la Bible. Ouais, je sais, je sais. و t'as pas un problème avec un Dieu qui autorise l'esclavage? Non, il a cadré, il a Cadré. encadré. T'as pas un problème avec un Dieu qui a créé l'esclavage? Tu vois que les êtres humains aujourd'hui sont mieux que ton Dieu là. Parce que les êtres humains aujourd'hui, ils ont dit que c'est pas autorisé, c'est haram. C'est حرام قلت لك. ممنوع منعا، c'est un crime باش واحد يدير هادشي هذا. Ah, je sais que c'est pas bien. Mohamed, est-ce que c'est Mohamed, c'est un criminel chez vous? Bah, Mohamed, pour nous, c'est pas grand-chose, hein. Je sais pas quoi dire. Pour nous, c'est personne, hein. C'est un faux prophète. Voilà. Pas plus ni moins. Ah, الحمد لله. Merci mon ami, merci. Nous, Bon, merci à toi, شكرا بزاف. Merci beaucoup pour les vidéos. يا رب. Un troll, non? Non, c'est pas un troll. Non, pas Bah, Mohamed, c'est un Mohamed imposteur. existe. Bah, Ouais, Mohamed n'existe Mohamed, pas c'est un dans. imposteur, mais Jésus, il a vraiment marché sur l'eau, hein. Ouais, mais Mohamed n'existe pas dans la Bible. Oui, il a dit ça. Non, Non, ouais, mais non, il a mais dit il que a. c'était personne, c'était un imposteur, mais ouais. Oui, je suis Mohamed, d'accord. c'est un imposteur, mais Jésus, ouais, il a vraiment marché sur l'eau, c'est vraiment le Fils de Dieu. Oui, il y en a Ouais, beaucoup. bien sûr. Il y a même des Algériens là, chrétiennes qui viennent chez moi parce qu'ils ont, ils sont, comment on dit, ils sont contents parce qu'on on parle de l'islam. Parce qu'ils pensent qu'on est avec les autres religions. Pour nous, c'est la même merde. C'est juste que les gens, ils ont le droit. On sait, par exemple, les minorités chrétiennes, les chrétiens en Algérie, c'est, comment on dit, مقموعين en Algérie. Ils n'ont pas leur droit. Tu sais, en Algérie, je pense qu'il y a une loi, si dans la voiture, tu as deux Bibles, alors c'est interdit. Ah bon? Oui. Parce que c'est concerné comme, comment on dit, كيف الدعوة. Oh, كيفاش يقولوا؟ راحت لي يا ربي. Comment dire, كيما اللي يديروا les Témoins de Jéhovah. Opprimé. Ah, comme si tu faisais de la propagande. Voilà, comme tu fais la Prosélytisme, prosélytisme religieux de catholicisme. Oui. Ça, tu trouves ça que dans quelques pays dans le monde, hein, comme, bon. Liberton. Inch'Allah, بربي. Et après, il dit que chacun est libre. هذه اللي تقتلني أنا، يقول لك الإسلام ويقول حرية دينية وكل واحد حر. بصح واحد مسيحي يبغي ينشر الإسلام تاعو ممنوع. حنا مسلمين يا أخو، حنا مسلمين يا أخو. Bon نقول لكم mes amis، نقول لكم ميرسي. خويا يعطيكم الصحة، ميرسي على الخدمة اليوم، ضحكنا قصرنا، كان live شباب. نشوفوكم مراكم عارفين، بالك يهدينا ربي، دعونا معكم وراكم عارفين الهداية إن الله هو اللي يهدي، ولا antichrist بالك يهديني. Je vous aime، نقول لكم ميرسي، يعطيكم الصحة. Il est pas Phobus, il est pas. Live, hein. C'était vraiment quelque chose aujourd'hui. Merci à tout le monde. والله غير كان bien, Et surtout les fidèles. Surtout que c'était le compte numéro 2. ما تنساوش يا جماعة هذا ال compte الزوج هذا ديروا متابعة. غدوان يرجع لي ال live، بصح يرجع لي في الليل. Ça veut dire même غدوة إلا حليت نحل بهذا ال compte هذا. والجمعة يكون عندي ال compte الآخر ال premier الأول، mais غادي toujours نطلع معايا هاد ال live parce que بزاف ناس داروا لي متابعة، peut-être ما غاديش يلقاو alors ما كاش مشكل كاع غادي يكون معايا ال live. وثاني اللي ماهمش دايرين متابعة في اليوتيوب، ma chaîne YouTube، ديروا لنا متابعة في la chaîne YouTube s'il vous plaît. OK، نقول لكم love، I love you، تصبحوا على خير. Merci، thank you، bye bye، I love you. Bye. I love.